إذا نحن على المباشر. رابط أستاذ. إذا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وسهلا ومرحبا بكم جميعا. سعداء اليوم بأن نعطي انطلاقة الجلسة الافتتاحية للمؤتمر الدولي الأول عن بعد بالمغرب بحضور السيد رئيس جامعة مولاي إسماعيل بمكناس المغرب الدكتور حسان السهبي، السيد المؤسس والرئيس لمجموعة طلال أبو غزالة الدولية سعادة الدكتور طلال أبو غزالة، السيد العالم والمهندس والمخترع المغربي الدكتور رشيد اليزمي، السيد مدير المدرسة العليا للتكنولوجيا بمكناس الدكتور محمد بن ناصر، السيد عميد كلية الآداب وكلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية جامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس المغرب الدكتور محمد بوزلافة، السيد عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية بمكناس المغرب الدكتور محمد لاروز، السيد مدير المدرسة العليا للأساتذة بمكناس الدكتور محمد لمين، السيد عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية سايس فاس الدكتور سمير بوزويتا، السيد قسم بيداغوجيا اللغات الأجنبية والوطنية الجامعة الوطنية للتعليم بالإكوادور الدكتور دييغو كاجاس، السيدة رئيسة قسم التصنيف واللغات الرومانسية جامعة بوريس غرينتشينكو بأوكرانيا الدكتورة روسودان ماغاتشاشفيلي، السيد محمد علي دباسي رئيس الاتحاد العالمي للمثقفين العرب، السيدة رئيسة الاتحاد العالمي للمثقفين العرب مكتب المغرب الدكتورة بشرى النية. سيدي الرئيس، سادة ضيوفنا الكرام، يأتي مؤتمرنا الأول في سياق دولي ووطني فرضته علينا جائحة كوفيد-19 وما صاحبها من تحديات كبيرة على المجتمع من جهة، وللاستعمال المتسارع للتكنولوجيا في عدة مجالات التعليم والقضاء والمعاملات الإدارية والتجارية من جهة أخرى. ولا يخفى عليكم الدور الحيوي الذي أصبحت تلعبه التكنولوجيا في حياتنا. لذا فمؤتمرنا الأول عن بعد التكنولوجيا، القانون والتعليم والمستقبل سيحاول أن يسلط الضوء على جوانب عدة في هذا المجال باستضافة مجموعة من الدكاترة والأساتذة الباحثين للتدارس والنقاش البناء والمثمر، محاولة منا الإجابة على مجموعة من الأسئلة الراهنة حول التكنولوجيا واستعمالاتها المتعددة في كل حياتنا العامة. كما سيعمل المؤتمر على نشر المعرفة وتبادل الخبرات بين المتخصصين بهدف تقديم حلول علمية وعملية للتغلب عليها في عدة قطاعات مع الاستخدام الأمثل لتكنولوجيا المعلومات. كما سيحاول المؤتمرون الوقوف على والاتصال بتحسين جودة العملية التعليمية في التدريس حضوريا أو افتراضيا في المؤسسات التعليمية، وللوقوف على مدى تأثير استخدام التكنولوجيا المعلومات والاتصال على جودة عن بعد والتدريس الرقمي والعمل في المحاكم الافتراضية. سيدي رئيس جامعة مولاي إسماعيل، السادة ضيوف شرف الجلسة الافتتاحية، السادة المشاهدين الكرام، تلقى مؤتمرنا هذا أزيد من 400 صوت سي نبيل. سي نبيل réactive le micro. نعم، كما قلت فقد إذن
نعم، إذا الصوت الآن واضح. واضح. شكرا جزيلا. إذا كما قلت فقد تلقى مؤتمرنا أزيد من 400 مداخلة. انكبت اللجنة العلمية المحترمة مشكورة على مجهوداتها المبذولة بدراستها وتمحيصها، فتم اختيار حوالي 135 مداخلة، كما أن مؤتمرنا الأول يعرف مشاركة 20 دولة عربية وأجنبية من المغرب والجزائر وتونس وفلسطين والبحرين والعراق ومصر والأردن وبنغلاديش واليمن ولبنان وماليزيا والفلبين وكردستان والإكوادور والولايات المتحدة الأمريكية وكندا وإسبانيا وأوكرانيا وهنغاريا. كما لا يفوتني أن أذكر أن المؤتمر ونظرا للكم الهائل من المشاركات فقد تم إضافة يوم آخر ليصبح 4 أيام عوض ما كان مقررا من قبل 3 أيام. كما أن المؤتمر سيخرج بمجموعة من التوصيات المهمة التي ستفيد المهتمين بهذا المجال وستجيب عن مجموعة من القضايا والإشكالات الراهنة المرتبطة بالتكنولوجيا واستعمالاتها المتعددة. وفي الأخير ما يسعني إلا أن أشكر ضيوف شرف المؤتمر على قبول الدعوة، كما أشكر اللجنة العلمية الساهرة على الإعداد للمؤتمر وعلى مجهوداتهم الجبارة، والشكر موصول لكل من ساهم من قريب أو بعيد في الإعداد لهذا المؤتمر، سائلين الله تعالى التوفيق والنجاح للمؤتمر. قبل أن أعطي الكلمة أريد كذلك أن أقدم هذا التلخيص باللغة الإنجليزية خصوصا للمتابع الكريم الذي يتابعنا من دول أجنبية غير عربية وخصوصا لضيوف الكرام. Dr. Hassan Sahbi, President of Moulay Ismail University of Meknes, Morocco. Dr. Talal Abu Ghazala, Chairman and founder of the international Jordan-based organization. Dr. Rashid Yazami, the Moroccan scientist, engineer, and inventor. Dr. Diego Cajas, Director of the Foreign and National Languages Pedagogy Major, National University of Education, Ecuador. Dr. Rusudan Makhachashvili, Chair, Typology and Romance Languages Department, Boris Grenchenko University, Kiev in Ukraine. Dr. Mohammed Ben Nasser, Director of the Higher School of Technology, Moulay Ismail University of Meknes, Morocco. Dr. Mohammed Bouzlafa, Dean of Faculty of Legal, Economic and Social Sciences, Fes, Morocco. Dr. Mohammed Larouz, Dean of Faculty of Arts and Human Sciences, Meknes, Morocco. Dr. Mohammed Amin, Director of the Higher School of Teachers, Enes, Meknes, Morocco. Dr. Samid Bouzouita, Dean of Faculty of Arts and Human Sciences, SAIS, Fes, Morocco. Dean Dr. Bushra Nia, Director of World Federation of Arab Intellectuals, Morocco. And Dr. Muhammad Ali Debasi, Director of World Federation of Arab Intellectuals. Honorable speakers, distinguished guests, ladies and gentlemen, I would like to extend my warm welcome and thank you to all participants, guests of honor, and foreign and local participants to this first international online conference being hosted for the first time in Morocco. As we all know, the COVID-19 pandemic has reshaped education and compelled major modifications in the teaching learning process. Both instructors and students gain new experiences as a result of the radical change to digital teaching, which was followed by online assessments and examinations. Moreover, hundreds of laws have been enacted. The aim of this conference is to present the different opportunities created by the COVID-19 pandemic, as well as the importance of developing adequate systems to deal with future crises like this. The conference is then an opportunity for scholars, professors, and researchers to promote and strengthen collective effort to discuss the challenges and best practices applied within institutions in the fields of education, technology, and law. Now,
We have about 135 participants from 20 countries joining this conference, making it a truly international one. We hope to be able to come up with some research suggestions and recommendations. We are optimistic that all participants will acquire new skills and knowledge, and we would encourage all participants to take active part in the interesting discussions to be able to conclude certain research and decisions. Thank you very much. والآن سادة الحضور الكريم، ننتقل إلى إعطاء الكلمة لضيوفنا الكرام، وبداية مع رئيس جامعة مولاي إسماعيل السيد الدكتور حسن السهدي. سيدي الرئيس، لكم الكلمة. شكرا أستاذ نبيل بالمكي. أيها الحضور الكريم، كل باسمه وصفته كما أشار إلى ذلك الأستاذ نبيل، كي لا أطيل في كلمتي هذه. في البداية سيدي الرئيس، تسمعني؟ نعم أستاذنا. في البداية لا يسعني إلا أن أرحب بكم جميعا عبر التقنية المرئية والمتتبعين الكرام عبر وسائل التواصل الاجتماعي في هذا الملتقى الهام، المؤتمر الدولي. وأشكر بالخصوص اللجنة التنظيمية السي نبيل على رأسها بالمكي. فأولا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ففي إطار انفتاح جامعة مولاي إسماعيل على محيطها الوطني والدولي، وسعيا إلى مواكبة كل المستجدات العلمية والتكنولوجيا، يشرفني بصفة رئيسا لجامعة مولاي إسماعيل بالمملكة المغربية الشريفة أن أفتتح معكم هذا المؤتمر الدولي الذي تنظمه المدرسة العليا للتكنولوجيا التابعة لجامعة مولاي إسماعيل في موضوع جد مهم وهام، وهو التكنولوجيا، القانون والتعليم بين الواقع والمستقبل. هذا وإن أهنئ اللجنة المنظمة على حسن اختيار هذا الموضوع الذي يشكل قطب الراحة وعصب اهتمامات الحكومات والمنظمات الدولية على السواء، نظرا للوظائف الحيوية التي تطلع بها التكنولوجيا في الوقت الراهن للرقي بمستوى أداء الخدمات العمومية، وكذا تلبية المطالب الاجتماعية في كل المناحي الاقتصادية والاجتماعية والثقافية وغيرها. ولعل ما يميز هذا المؤتمر العلمي الدولي الهام والهادف هو أهدافه النبيلة المتمثلة في تبادل الخبرات حول هذا الموضوع الهام. ولا أدل على ذلك طبيعة المتدخلين كما وكيفا، حيث يحضر معنا نخبة من خيرة ما أنتجته الجامعات الوطنية والدولية، نخبة سوف تتحفنا بما يزيد عن 135 مداخلة علمية طيلة 4 أيام، سوف تتناول الموضوع من مختلف جوانبه المتشعبة عبر التشخيص الموضوعي لأثر التكنولوجيا على مختلف المجالات، وخاصة في مجال التعليم والقانون، وكذا اقتراح البدائل المناسبة للرقي بمستويات الأداء التكنولوجي لمواجهة التحديات التي تواجه العالم بشكل عام والعالم العربي والإسلامي على وجه الخصوص. إن عرض التجارب المقارنة والنماذج المتميزة لما يزيد عن 20 دولة يشكل من دون شك قيمة علمية مضافة، وسيضفي على النقاش صبغة علمية متعددة بروافدها وغنية بمخرجاتها. نعم، إن التطور الحضاري
في الوقت الراهن أصبح ولا شك رهينا بقدرة الدول والمجتمعات على مسايرة التطور التكنولوجي وهيمنة الذكاء الاصطناعي الذي أصبح وبحق المحرك الأساسي للنمو الاقتصادي وأساس التخطيط الاستراتيجي، ناهيك عن دوره الحاسم في تعزيز مناخ الإبداع والابتكار لا سيما في مجال التعليم والقانون، وذلك نظرا لما توفره من سرعة في التواصل وزيادة فرص العمل وخفض تكاليف معالجات البيانات وتحفيز الابتكار. هذا وقد ساهمت التكنولوجيا الرقمية من تسهيل انسيابيات الخدمات التي تقدمها المرافق العمومية السيادية، ولعل أبرزها قطاع التعليم والعدل، حيث استطاعت هذه الأخيرة من ضمان استمراريتها في ظل ظروف جائحة كوفيد-19 بأعلى مستويات الفعالية والنجاح. وفي هذا السياق تجدر الإشارة إلى انخراط جامعة مولاي إسماعيل كباقي الجامعات المغربية في هذا المد التحديثي عن طريق تبنيها لحكامة جامعية تجعل من تشجيع البحث العلمي أهم أهدافها، باعتبارها رافعة للتسريع بمسلسل التحديث الرقمي والتكنولوجي. وبهذا الصدد تم التأسيس بجامعتنا بجامعة مولاي إسماعيل لمركز الابتكار ونقل التكنولوجيا، وكذا خلق منصات بحثية تغطي أغلب المجالات خاصة الصناعة الفلاحية، كما تم إحداث قطب الكفاءات في ميدان النباتات الطبية والعطرية. هذا ولقد انخرطت جامعة مولاي إسماعيل بشكل جد إيجابي في مسلسل التعاون والشراكة عبر تدعيم الروابط الأكاديمية بين الجامعات وتبادل الخبرات مع التجارب الناجعة وتقديم مبادرات ومشاريع بحثية مشتركة، إضافة إلى دعم التعاون العلمي والتكنولوجي بين الجامعات وتوثيق الروابط التعاقدية. وتتمحور أوجه الشراكة والتعاون في مجالات التكوين والأبحاث والاستشارات ونقل التكنولوجيا واستخدام الأجهزة وقياس الجودة وإحداث الحاضنات وكراسي البحث ومركز الأبحاث والتنمية وغيرها. حضرات السيدات والسادة، إن التطور التكنولوجي قد ساهم إلى حد بعيد في مواجهة الأزمة الوبائية التي يعيش ويمر بها العالم بأسره في هذه الأيام. ولقد استطاعت جامعة مولاي إسماعيل أن تضمن استمرارية هذا المرفق الحيوي رغم إكراهات الحجر الصحي عن طريق إحداث منصات رقمية تضمن التعليم عن بعد، بل ومسايرة كل المستجدات عبر تنظيم لقاءات وندوات علمية وطنية ودولية عن بعد بشكل دوري ومنتظم. ولعل هذا المؤتمر العلمي لخير دليل على ذلك. وفي الختام لا يسعني إلا أن أتقدم بالشكر الجزيل للمدرسة العليا للتكنولوجيا على هذا المجهود الضخم، وأخص بالذكر الأستاذ الدكتور نبيل بالمكي المسؤول على هذا المؤتمر وطاقمه العلمي والإداري الذين سهروا على تأتيت الفقرات العلمية لهذا المؤتمر. كما أتوجه بعظيم الامتنان لكل السادة الأساتذة والخبراء الذين سيساهمون من خلال أوراقهم البحثية في تسليط الضوء على معظم الإشكاليات المرتبطة بهذا الموضوع. وأخص بالذكر الأستاذ طلال أبو غزالة المؤسس والرئيس لمجموعة طلال أبو غزالة الدولية بالأردن، وكذلك الدكتور المهندس العالم والمخترع رشيد الأزمي، مفخرة للمملكة المغربية الشريفة.
كما أشكر السادة العمداء وكل بطبيعة الحال باسمه: السيد مدير المدرسة العليا للتكنولوجيا السي محمد بن ناصر، السيد مدير المدرسة العليا للأساتذة الدكتور محمد أمين، السيد عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية بجامعة مولاي إسماعيل الدكتور محمد لاروس، السيد عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية بفاس سايس تابعة لجامعة سيدي محمد بن عبد الله الدكتور سمير بوزويتة، السيد عميد كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية التابعة لجامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس الدكتور محمد بوزلافة، السيد مدير قسم بيداغوجية اللغات الأجنبية الوطنية بالجامعة الوطنية للتعليم بالإكوادور الدكتور دييغو كازاش، السيدة رئيسة قسم التصنيف واللغات الرومانسية بجامعة بوريس بأوكرانيا جرين تشينيوكو بأوكرانيا السيد دكتورة روسادان ماخاشاشفيلي، السيدة رئيسة الاتحاد العالمي للمثقفين بالمغرب مكتب المغرب الدكتورة بشرى النية. واسمحوا لي إن نسيت اسما فكل أشكره على مساهمته القيمة وعلى تواجده معنا اليوم في هذا اليوم الأحد، رغم أنه يوم عطلة ورغم أنه يوم للعائلة، فأنتم مفخرة لنا بتواجدكم معنا، فشكرا لكم جميعا. ولا يسعني إلا أن أتمنى لكم لقاء علميا موفقا، ودمتم ودمنا في خدمة الصالح العام تحت القيادة الرشيدة لمولانا المظفر بالله الملك محمد السادس نصره الله وأيده. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. شكرا. السلام أستاذ، الله يحفظك هنيئا أستاذ. شكرا جزيلا دكتور حسن السهبي رئيس جامعة مولاي إسماعيل على سرد كل هذه الإنجازات التي حققتها الجامعة المغربية جامعة مولاي إسماعيل بمكناس في مجال القانون والتكنولوجيا والتعليم، وما حققته من شراكات وما أنجزته من شراكات في مختلف المجالات للرقي بالتعليم في المغرب. شكرا لكم سيدي الرئيس. والآن ننتقل إلى ضيفنا الكريم معالي السيد طلال أبو غزالة. حللتم سهلا وطأتم مهلا، مرحبا بكم معنا، وإننا جد سعداء باستضافتكم بصفتكم المؤسس والرئيس لمجموعة طلال أبو غزالة في هذه الكلمة الافتتاحية للمؤتمر الدولي الأول عن بعد المغرب يناير 2022. لكم الكلمة معالي السيد طلال أبو غزالة. تحياتي وشكري لكم ولك بالذات رئيس هذا المؤتمر الدكتور نبيل بالمكي. لقد كانت دعوة كريمة منك، سارعت لقبولها اعتزازا بهدف موضوع هذا المؤتمر، وكذلك بمكانة المغرب العربي في قلبي، وأنا الإنسان القومي عربي الذي يعتبر كل بلد عربي بلده وكل مواطن عربي أخوه. أنا أريد أن أركز على نقاط معينة وأن أنتهز بداية هذا اللقاء لأعلن أننا نقوم الآن بالترتيبات لإعلان عيدنا 50، اليوبيل 50 لمجموعتنا التي تأسست قبل 50 عاما وأصبحت الآن ما أصبحته بحمد الله وبهمة العاملين فيها. أريد أن أبدأ بأن ألفت النظر إلى أننا لسنا في مرحلة هامة، ولسنا في تطور هام، ولسنا في ظاهرة جديدة. نحن في ثورة اسمها الثورة الصناعية الرابعة، ثورة التحول إلى تقنية المعلومات والاتصالات بكافة ما يستتبعه ذلك. ما يؤلمني أنه لا ألاحظ
في وطننا العربي كله وفي العالم أننا لسنا كما هو معتاد، إن معالجة الثورة المعرفية ليس بالأهمية والأسلوب الواجب كما يجب أن نتعامل معهم. العالم ينتقل كله من الثورة الثالثة إلى الثورة الرابعة، ثورة استعمال تقنية المعلومات والاتصالات والذكاء الاصطناعي ليخلق عالما جديدا. وأود أن أؤكد أن ما هو أمامنا ليس مرحلة في التطور، بل إنه عالم جديد. وأود أن أذكر أنني في أحد مناصبي في الأمم المتحدة، وذلك عام 1989، ترأست أول مؤتمر في الأمم المتحدة حول التعليم، وكان عنوانه تطوير التعليم. في هذا المؤتمر الذي حضره كل دول العالم، تكلم المندوب الأمريكي عن الحاجة لتغيير التعليم. لفت نظري إصراره على استعمال كلمة تغيير وليس تطور، وسألته: تقصد تطور؟ قال لي: لا، أقصد تغيير. إن تعليمنا الحالي لا يصلح للمستقبل، وعلينا أن نبحث عن تعليم جديد. كانت تلك بالنسبة إلي تلك اللحظة لحظة إنذار بأن هنالك شيء قادم. وربطت هذا الموضوع بالتكنولوجيا، لأنني من حظي أن أول درس تعلمته في مجال تقنية المعلومات والاتصالات كان عام 1965. في ذلك العام وأنا في بداية حياتي العملية في مجال الأعمال، كان الموضوع ما عرف وقتها بالداتا بروسيسور. الداتا بروسيسور هو جهاز مبسط ولكنه ضخم، أكبر من حجم الغرفة العادية، تدخل فيه المعلومات ويطبعها ويخرجها لكم. عقلي المتواضع قال لي أن هذا ليس نهاية، هذا بداية. وبدأت أتابع هذه البداية لأصل إلى مراحلها النهائية، أين سنصل. وبما أني أصبحت تلميذا جيدا لهذه الثورة، كان من حظي أن انتخبت في الأمم المتحدة عام 2001 لأرأس فريق الأمم المتحدة لتقنية المعلومات والاتصالات، والذي كان مطلوبا منه وضع السياسات والاستراتيجيات لمستقبل تكنولوجيا المعلومات. وكانت فرصة كبيرة لي أيضا للتعلم، وأنا تلميذ، حتى أصف نفسي أنا بكل مراحل حياتي كنت تلميذا. حتى كنت عندما أعمل عملا يدويا لأكسب رزقي لأصرف على عائلتي، كنت أتعلم المهن، بما فيها العديد من المهن التي مارستها في وقت دراستي. فإذا الفرص التي دعتني إلى هذا أتاحت لي الاحتكاك مع صانعي قرار المعرفة، ومنهم بيل غيتس. وفي أحد لقاءاتي معه في مؤتمر كنت معه على المنصة، كان البحث عن مستقبل هذا القرن
وكان النتيجة أننا نتوقع حتى نهاية هذا القرن، وليس العقد، القرن أي المئوية، أننا سنعيش قرن ثورة المعرفة. وتعريف ثورة المعرفة هو كيف نستعمل تقنيات المعلومات والاتصالات لنعيش حياة أفضل وأسعد وأحسن، ونجمع ثروات أكبر. من أحد مظاهر هذه الثورة أننا أنتجنا في هذا العالم من أصبحت ثروتهم تزيد عن حجم دول كاملة، أي أصبحت تريليونات. شخص فرد واحد تصبح قيمته مش مليون ولا مليار، تريليون، 1000 مليار، يعني رقم لا يستطيع أن يقرأه عقل البسيط. هذه الثورة أصبح ما يحكمها وما يقودها وما يوجهها هو صنع الثروة، وأصبح صنع الثروة هو من خلال صنع المعرفة. صناع المعرفة هم أغنى أغنياء العالم، لم يعد أصحاب النفط ولا أصحاب الصناعات ولا المصارف ولا أي نشاط آخر. أصبح اختراع واحد يساوي تريليون، هكذا جوجل وهكذا أمازون وهكذا أبل وهكذا إلى آخره. فإذا كنا في حوار وحول ثم ماذا؟ توقعاتنا في هذا الحوار أنا وأساتذتي من العلماء أننا في نهاية هذا القرن إن شاء الله سننتقل إلى عصر ثورة الحكمة، أي عندما يصبح الإنسان يفكر فيما يفيد الإنسان وليس فيما يفيد ثروتي وما يفيد نفوذي وقوتي وسيطرتي. فإذا نحن أمام مرحلة يجب أن نتحمل نتائجها وتحدياتها. هي فرصة عظيمة هذه الثورة، وهي بالمناسبة ليست كالزراعية ولا كالصناعية، لأنها ثورة في كل شيء وليس في قطاع معين وليست في أسلوب عمل معين، بل هي لتغير كل شيء. ستغير الأشياء وتغير الإنسان، وهذه نقطة تقلقني جدا، أن هذه التكنولوجيا تستطيع أن تغير في جيناتنا وفي قدراتنا الجسدية والعقلية، بحيث من الممكن أن يصبح هنالك إنسان بفضل الذكاء الاصطناعي أن يصبح إنسانا أفضل من أي إنسان آخر. أي أننا سنصل إلى عصر لا سمح الله، ولكن لا حول ولا يجب أن نتوقعه، هو كيف نعالج عالما فيه إنسان متفوق على إنسان آخر، متفوق عقليا وجسميا وقدراتا وعمرا. هذا قادم وليس مجرد خيال، وإن كان الخيال هو الحقيقة. يقول العلماء العقلاء أن كل ما يستطيع عقلك أن يتخيله هو حقيقة قادمة قابلة للتطبيق. من هنا أود أن أنتقل تحديدا إلى التعليم. التعليم يعني أنا أحب لقب إلي في المؤسسة عندما يكلمني زملائي أن ينادوني بالمعلم. التعليم هو الأهم والأول وقبل كل شيء وفي كل شيء. نحن نتكلم عن تغيير التعليم. تعليمنا أساتذتي وكلكم خيرا مني وأكثر علما، ولكن هذا التلميذ يقول
أن ما نعلمه في كل الدنيا، أنا لا أنتقد فقط بلادنا العربية ووطننا العربي، لم يعد يصلح في عصر المعرفة. نحن ندرس مثل مدارس الكتاب. أرجو أي منكم أن يشرح لي كيف اختلف التعليم عن الكتاب، إلا بأن الطلبة والأستاذ لا يجلسون على الأرض الآن، يجلسوا على كراسي وطاولات، ولكن التعليم هو نفسه أستاذ وكتاب وتلميذ وتحفيظ وامتحان على الحفظ. وأنا نتاج هذا النظام، أي كل من يدرس ويتعلم في الدنيا. وفي محاضرة لي في جامعة هارفارد تحديت هارفارد، قلت أنتم تمثلون ما تمثلون من عظمة في التعليم، أعطوني أستاذا واحدا عنده معلومة ليست موجودة في محيط المعرفة. فما فائدة الأستاذ إذا كان فقط سيكون للتحفيظ؟ فأنا أحفظ من نظام المعرفة الموجود من كافة الوسائط والمواقع، ما في لزوم. ولذلك نعرف جميعا عن الدروب أوتس، أي هم أمثال بيل غيتس وزوكربيرغ وغيرهم الذين تركوا الجامعة، لم يتخرجوا، مش لأنهم سقطوا في الامتحان، لأنهم وجدوا أن ليس في تعليمهم، في أداء معلميهم، ما يفيدهم أكثر من بحثهم الذاتي على أجهزتهم. فإذا نحن يجب أن ندرك أننا نحتاج إلى نظام تعليمي جديد وإلى أهداف تعليمية جديدة، وألخصها بأن هنالك حاجة للانتقال من التعليم إلى التعلم. لم يعد هنالك جدوى من التعليم، ليس هنالك إنسان يستطيع أن يعلم إنسان شيئا لا يستطيع أن يتعلمه بممارسته الخاصة. والتعلم لماذا؟ تعلم للابتكار ليس للحفظ. لا جدوى من أن تحفظني ما هو أطول نهر في العالم، وما هو أكبر وأعلى جبل بالعالم، ولا ما عدد الدول المنضوية تحت الاتحاد الأوروبي. كلها معلومات موجودة على طرف أصبعي. فإذا نحن أمام تغيير لا بد منه في هذا النظام، وأن ندرك أن البحث العلمي الذي كنا نصرف عليه المال والوقت ونضعه في دراسات على الرف يجب أن يصبح بهدف واحد: الابتكار. نحن في كلية طلال أبو غزال للابتكار ليس هنالك امتحان للتخرج، هنالك ابتكار للتخرج، ومن لا يبتكر لا يتخرج. نحن بحاجة إلى جيل من المبتكرين، لأن اختراع واحد كما قلت هو بحجم دول كاملة. هذا هو المستقبل. وأنا هنا أود أن أقول أننا بحاجة إلى ثورة في التعليم تتماشى مع ثورة المعرفة. واليوم عندما نقول مجتمع المعرفة وثورة المعرفة، لا نقصد أن نعرف الأخبار وأن نتابع نشرات الأخبار، لا. ثورة المعرفة تعني صنع المعرفة، صنع المعرفة، لأنها هي الآن الأداة والوسيلة لصنع الثروة على المستوى الفردي وعلى المستوى الوطني. أنا أريد أن أركز كي لا أطيل عليكم أكثر مما أطلت، على أننا يجب أن ندرك أن هنالك طاقات وقدرات أكبر بكثير مما نتوقع الآن. الواقع، وهو عنوان مؤتمركم الهام، الواقع
بين الواقع والمستقبل. إن أحفادنا سيتخيلون كيف أننا نعيش في هذا العالم المتخلف، ما نظنه تطوراً وتقدماً هو ليس أكثر من بداية ما سنصل إليه. الذكاء الاصطناعي سيغير كل شيء. سننتقل من الإنترنت إلى إنترنت الأشياء التي سنصبح نحن وهذا الشعب من شعب أسميه من الأشياء، الطاولة، الكمبيوتر، التليفون إلى آخره، سنصبح مجتمعاً واحداً. من كان يتخيل كل ما حصل من اختراعات؟ وأنا أود أن ألفت إلى اختراع جديد. عندما بدأ إيلون ماسك يطير الساتلايتس في العالم، تذكرت أنني في مؤتمر في سويسرا منذ 40 عاماً قلت أنا أحلم بعالم يصبح كله محيط واحد، one cyber space، مش أكون عندي جهاز أتصل فيه مع معين إلى آخره ونعيش في تواصل وأدوات تواصل وأدوات اتصال، لا، كما نسبح كلنا في البحر نكون في غيمة واحدة. وبدأ إيلون ماسك يطير ساتلايتس خاصة به، بلغ عددها 2000 الآن تغطي كل الكرة الأرضية. لماذا؟ للتسلية، للألعاب الإلكترونية، لماذا؟ هذه بداية لشيء جديد الذي أيضا تحدثنا عنه منذ عقود، وهو العالم الواحد، المواطنة الواحدة، المواطن العالمي الواحد. أي كما الآن بدأت الصورة تتضح، وقريبا سيطلق نظام الهاتف أو رقم التليفون الموحد عالميا، يعني مش تليفون من المغرب ولا من الأردن، هو في العالم ولك رقم واحد تستعمله ويستعمله كل إنسان في أي مكان، ويربط هؤلاء البشر في سايبر سبيس واحد، ما في لا كونكشن ولا ارتباط مع خط انترنت آخر، ولا كلنا نعيش في فضاء واحد، فضاء إلكتروني واحد. التحديات كبيرة ولكنها عظيمة. كورونا يتكلم عنها الناس على أنها تحدي، وأنا أقول أنها تحدي فعلا، ولكنها أيضا فرصة نبهتنا إلى هذا العالم الذي يمكن أن ينقذنا من مثل هذه الكوارث، وهو الانتقال إلى عالم المعرفة وإلى ثورة المعرفة. وأذكر على سبيل المثال أننا نحن كمؤسسة في مكاتبنا المنتشرة في العالم التي عددها يزيد عن 100 مكتب لم نتأثر سلباً بالكورونا، بل تأثرنا إيجاباً، لأن كلنا مسبقاً تحولنا إلى مؤسسة رقمية. وكوننا مؤسسة رقمية استطعنا أن نصبح في مجالات كثيرة الأكبر في العالم على مستوى الدنيا والبشرية، فقط بسبب تقدمنا التقني. ونحن الآن ننتقل إلى مرحلة تحويل كل شيء إلى الرقمية، وأصبح هدفنا الرئيسي أن نساعد كل المؤسسات في التحول الرقمي
digital transformation أي أننا حكومة ومؤسسات وأفرادا يجب أن نصبح مؤسسات رقمية. التحول الرقمي يجب أن يكون الهدف الشامل للانتقال إلى العالم الجديد. وأختم بما قاله الصديق العزيز أمين عام الأمم المتحدة الدكتور معالي الدكتور أحمد أبو الغيط: أمام العرب خيارين، الابتكار أو الاندثار، وسنختار الابتكار لأننا كأمة عربية نحن في أساس ابتكارات الدنيا كلها، ولا يجوز أن يحبطنا أحد ولا أن نقول أننا نريد أن نلحق بركب البشرية. لا، نريد أن نقود مرة أخرى بقدراتنا الابتكارية كما قدناه على مدى عدة قرون علما وخلقا وكفاءة. شكرا جزيلا. شكرا لكم. شكرا لكم دكتور طلال أبو غزالة على هذه الكلمات الطيبة والرائعة في هذه الجلسة الافتتاحية للمؤتمر الدولي الأول عن بعد، وعلى كل المجهودات الجبارة التي تقومون بها والإسهاماتكم الرائعة لخدمة العالم العربي والعالم أجمع في مجال التكنولوجيا والاتصالات. كما أشكركم جزيلا على توصياتكم واقتراحاتكم للنهوض بالتعليم والابتكار والبحث العلمي بصفة عامة، وشرف كبير أن تكون معنا اليوم في هذا اللقاء الشيق. شكرا لكم دكتور مرة أخرى. الآن كما أننا جد سعداء وكلنا فخر واعتزاز لما يقدمه علماؤنا المغاربة من اختراعات مهمة ساهمت وتساهم في تطوير البشرية، من بينهم العالم أو البروفيسور والمخترع والمهندس المغربي السيد بروفيسور رشيد اليزمي. السيد رشيد، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في هذا اللقاء الشيق، ومرحبا بكم. الكلمة لكم سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور نبيل بالمكي، شكرا جزيلا على الدعوة، وكما قال الأستاذ طلال أبو غزالة قبلتها في الثانية الأولى لما اتصلت بي، لأن هذا الموضوع ديال هذا المؤتمر مهم جدا طبعا، وكما قلت أن أول مؤتمر لسنة 2022 بالنسبة لكم، ولكن بالنسبة لي أنا في سنغافورة هذا المؤتمر الثاني ولا الثالث لأن هذا يعني ما يسمى بالتكنولوجيا الجديدة ديال الاتصالات جعلتنا أننا رغم البعد المسافة ما بين الناس يعني في الدول متقاربين، لأن الإنترنت جعلنا نكون يعني متصلين علينا 24 ساعة يوميا. طبعا أود أن أحيي جميع الأصدقاء والزملاء الأساتذة الموجودين معنا، خصوصا الأستاذ بروفيسور حسن الصحبي رئيس جامعة مولاي إسماعيل بمكناس، والزملاء الأساتذة الآخرين كل واحد باسمه إلى آخره. يمكن لي أن يعني أقوم بهذا يعني الخطاب بالعربية، ما عندي مشكل. ويعني ما قام به الأستاذ طلال أبو غزالة من قبل فهمته 100%، وكاين أشياء اللي يعني طبعا عنده صحيحة جدا، وبعض الأشياء اللي يمكن لي يعني نزيد فيها بعض المعلومات. وأولا أود أن أشكره طبعا، وأن أقول له يعني تقديري بما قاله بأن في يعني معهده لا
لا يقومون بامتحانات، ما يطلبون هو الابتكار، وهذا شيء جديد وأنا أصفق له، لأن مساري العلمي طويل جدا، كما يعني بعض الإخوان يعلمون أني من مواليد مدينة فاس، و يعني أخذت بكالوريا في علوم رياضيات في 1972 في ثانوية مولاي إدريس بمدينة فاس. وفي سنة 1072 مشيت لفرنسا، يعني درست فيها الهندسة، ومن بعد دخلت لي الدكتوراه، وخدت الدكتوراه تاعي في 1985. ومن بعد دخلت للمعهد الوطني للبحث العلمي سانرس في باريس، وعملت فيه من 1985 إلى سنة 2019. هذه عامين ونصف. وصلت لي العمر اللي الواحد ياخذ فيه التقاعد إذا تقاعدت، ولكن يعني الدبلوم الهندسة ديالي كان دبلوم مهم جدا، هو اللي عطاني يعني المسيرة ديالي في البحث العلمي وإلى آخره، لأن مهندس دائما يبحث عن وجود حل لمشكل تكنولوجي إلى آخره. إذا سمحوا لي إذا يعني دس من اللغة العربية إلى اللغة الإنجليزية باش يكون العمل الناس اللي ما يفهموش العربية يكونوا يتبعوا معنا. So again, thank you very much, Dr. Nabil Belmeki, for the invitation, and thank you everybody for this opportunity to meet and discuss this very, very important topic. And actually, I have a little not too much to say after the intervention of Professor Talal Abu Ghazala, which was really very enlightening and very open. And I would be very, very happy and honored to meet him in person, because he has a very, incredible, journey in the United Nations, and a professor, and he has many, many things that I'm curious to share with him and see how his journey can influence me. I'm still, a researcher. I'm still working on technology until now. I'm running a company here in Singapore, and this company is actually about, using artificial intelligence, new tools to solve some of the problem of energy storage, and especially lithium batteries, which I was one of the inventors back to 1980, and it gave me actually the honor to receive the Draper Prize in the United States, which is the Nobel Prize in Engineering. That was in 2014, and I was honored also to be decorated by His Majesty the King Mohammed VI during the Throne Day, the National Day in 2014, in July 2014, and then the President of France decorated me, and I had many other decorations from, the Arab countries and so on. But I have never had the chance to visit Ordon, so I will be happy to come one day and just meet with Professor Talal and just exchange with him, our mutual experiences. Okay, so actually, yeah, when Professor Talal said that the computer revolution, the numerical, the digital revolution started in the 60s, I fully agree with him. And actually, I had a professor in science when I was just a student at age maybe 14 or 15 years. It was in the 60s. And this professor asked us to write, to have like this card that is used in a computer with some holes and so on to write a small program, which we did. Okay, and that was in the 60s. Then what happened is that in the year the 80s, I was in the middle of the last year, almost the last year of my PhD project. And I had a chance actually to be invited by a professor, very famous professor at the MIT,
Just a visitor. It was during the winter holidays, the Christmas holidays and the New Year. And she invited me to come and just have a tour in her lab. And one of her questions, she said, "Can you give a lecture?" I said, "No, I'm in holidays. I haven't prepared anything. I have no slides, nothing to present." She said, "Oh, but you have your manuscript, your PhD manuscript." I said, "Yes." "Okay, give it to me." And she made slides, I mean, the transparencies at that time, overhead transparencies. But the most important thing, I was in the MIT. It was 10 a.m. She went to her computer, which was a big computer at that time, and she announced, I wasn't doctor at that time, but Dr. Rashid Yazami will give a lecture at this room at 12 noon. And I had more than 150 people in the room. I said, wow, this is magic. Actually, that was the beginning of the intranet, 1984. And it started from the MIT. And I said, wow, I was really impressed that before we have to announce it, to put some ads on the walls and the posters and so on to, announce a conference like days or weeks before. But that in 2 hours, the information came and I was able to give my lecture. And it was very interesting because it was noon. So people came, this is the MIT, this is America. And actually all the famous, people who developed the new technologies in the world are mostly Americans. That's Professor Talal has cited. And America is still now where the technology, the innovation is the most impressive. And I think this is what I liked about, spending time there. And then a few years later, after I passed my PhD, I visited the Kyoto University in Japan. And I spent 2 years there. And I had the chance actually to learn the language. This is the first thing I said, I want to learn Japanese. And they give me the opportunity to go to a school. And this was part of my experience, in Japan. And I saw how Japan in these years was already advanced, and they have robots that already can clean the house. And I attended a kind of show where robots were dancing with the classical music, and they are performing like dancers. And that was the middle of the 80s. Okay, it's incredible. So that experience also, I said, wow, this is the future. And I had the first cell phone, telephone with a camera in the middle of the 80s. They already had a camera in the telephone. You can see on a screen, the picture of the person you are talking to. Okay, so after this, I come back to France and spent another 10 years in 1990 to 2000. And in 2000, I was invited by the California Institute of Technology and the JPL, which is the Jet Propulsion Laboratory of NASA in Pasadena, California. And that was absolutely an incredible experience because Caltech is 10 times smaller than the MIT. It's only a total of maybe 2,000 people, including everybody, students, staff, researchers, professors, and so on, 2,000 people. And they don't want to expand more. So it's very small, but it has the highest record of patents, okay? And I become very acquainted with the head of the tech transfer office at that time. And I discussed with him. He invited me from time to time to share lunch with him. And he said, oh, so Rashid, what have you been doing the last 2 weeks? I said, oh, this and this. Oh, can you tell me more? I tell him, and he said, oh, this is interesting. You should file a patent. I said, no, no need a patent. No, come with me. I came with him to his office and we filed a patent. After 10 years spent in Caltech, I end up having 60 patents only with Caltech. Because the ambience, the culture, the local culture was there. And they were like encouraging you to be very creative and to, say, don't be shy, just say, yes, what you have done is maybe patentable, and who knows, maybe 1 year from now, we can convert this patent, which is provisional patent, to PCT, etc., and it can be extended to all over the world.
one of the things I have seen actually during my tenure with Caltech is the classes where actually students were not there. So Professor comes to the classroom, and there was a camera, and the camera was recording the course, and then it's there, and the students can access to that course anytime remotely. They don't need to be there physically. I said, oh, fantastic. Number one. Number two, exams. There was like an exam, and the professor will put the subject of the exam outside his office on a chair. And the students will take the exam, and the rule was the exam, let's say it takes 2 hours. So you choose any time to do your exam, but you stick to 2 hours from the time you start to the time you finish. And of course, you don't communicate, you don't share your anything. So you are under what they call the honor system. Honor system means that we trust you. You are not going to cheat. But if you cheated, we will know it. Okay. So anyway, these two things that I have learned from my experience in California Institute of Technology, that's why, exactly what Professor Talal said, that we don't need to have exams anymore. All what we need is people coming with innovation. This is absolutely incredible. This is fantastic. I like it. And I think that pushes people to think differently and say, hey, what can I bring? What ideas? I have to talk to my professors. And the professor will be just a guide to tell you what's going on. Is your invention something really new or not new? Is it useful, not useful? Is it patentable, not patentable? Can you become a billionaire after this invention? That's the other thing that professors can actually help the student to achieve. So anyway, now I am in Singapore since 2010. And it's another experience. Of course, I am in the middle of Asia. This country is one of the most developed countries in Asia with very, strict rules about, cleanness and security and so on and so on. However, this is very important. What I learned the recent 2 weeks is that internet has been used by some guys to lure even the biggest bank in Singapore, which is called the OCBC. Some of the clients have been approached by someone from outside using internet, and they learned that they can put some money, they can invest in it. I myself received this kind of messages. Fortunately, I checked with the bank, and they said, don't do it, don't do it. There were many millions of dollars that have been taken from this OCBC bank client because the guys didn't know how to use internet. So internet, this revolution, the digital revolution that Professor Talal spoke about, it's very useful if we learn how to use it. And we have to develop this critical, thinking. Not everything coming from internet is true. You have to double check, to ask people who can know better than us. So when I saw these messages coming from these guys, telling me, oh, you can invest in this and there's a return investment, I asked the bank. They said, don't do it. These guys, we know them. The police is investigating on them. So this is my messages. Again, the other thing is that, all these technologies, like digital technologies, I think there are two things. One is what we call the software, what we develop, the program, the code that we develop, okay? And there's also the hardware. And this is important that to think about the hardware that will be implied. We'll use the software. Artificial intelligence is just a program, but it has to go inside something physical, like an integrated circuit with some chips that are smart chips that can communicate and so on. So all of this has to be combined to address problems. So for instance, when I am, I have two citizenships. I am Moroccan and I am French. And France is, of course, a country that is more developed, I would say, from the technology and so on. And I look how the French government today is dealing with the COVID-19 situation, and how they are stuck in, because of paperwork and they have to go, et cetera, et cetera. When you use your cell phone,
in Singapore, you can access to any place without having to show your what we call the passport, you know, the sanitary passport or etc. You don't need to have anything hardware. It's just they know who you are. Your cell phone is connected to your ID, so they know who you are. Okay, and you can use it to enter any place without any. Very easy. Yesterday I was in Chinatown in Singapore because this is the New Year, the Chinese New Year, and I had to go to many places and so on. Every time I use my cell phone, I can access to any place freely. They know who I am. They know when I entered there. They know when I exited. Okay, so everything is under control. So some people see it as a loss of freedom, but you cannot at the same time try to solve a problem and, you know, keep 100% everything. So it's always a balance, a trade-off between, you know, using the technology and also, you know, keeping some level of freedom. Anyway, this is my message. I think somehow for me, it's a matter of pride to be part of this conference. I wish all the success, and I think I didn't speak much about the link between technology and education, but you know, the COVID has accelerated something that already existed in the 90s and maybe in the last century, only because, you know, people could not move easily, and this you know, online learning and the teaching and so on has developed very nicely. But we have to make sure that this is accessible to everybody. Not everyone can have a computer, not everyone can have a cell phone, and so on. So in a democratic system, we have to make sure that everybody has access to the information on time. With this, I would like to thank you very much. Thank you very much. Thank you very much, Professor رشيد اسمح لي سيد الرئيس، اسمح لي كلمة تعقيب فقط. أنا أود أن أشيد بأستاذنا الكبير راشد اليزمي، والذي أعتبره نموذج ما نحتاجه من مؤسساتنا التعليمية. وبالنسبة لموضوع الديمقراطية وحقوق الإنسان في المعرفة، أنا تقدمت في الأمم المتحدة بمشروع يعتبر إتاحة الفرصة لأن يدخل كل إنسان إلى عالم المعرفة، أي أن يكون عنده جهاز وأن يكون عنده اتصال، حقا من حقوق الإنسان. فالحقيقة أنا أتعلم منك وأفخر بأن في أمتنا هذه القدرة والكفاءة والمكانة والإبداع الذي تمثله. شكرا. شكرا لكم جميعا. شكرا بروفيسور رشيد يزمي، المخترع والعالم المغربي، مخترع البطارية، بطارية الليثيوم القابلة للشحن، والآن أعتقد في حوالي أقل من 10 دقائق يتم شحن البطارية. نعم. والآن سيداتي سادتي ننتقل إلى ضيفتنا الكريمة السيدة رئيسة قسم التصنيف واللغات الرومانسية جامعة بوريس غرينتشينكو بأوكرانيا، الدكتورة روسودان. So I am honored to invite Dr. the Chair Typology of and Romance Languages Department, Boris Grenchenko University, Kiev, Ukraine, Dr. Rosudan Makhachashvili. The floor is yours, Doctor. Thank you so much. Thank you, dear organizers, dear colleagues, dear panel. It is a great pleasure and my honor to present Ukraine today as a parcel of the overall discourse on educational and educational digitization and the role of technology in this post-pandemic world that we're living in. I would very much love to address the organizers because I would like to ask for permission to share my screen. Is it possible? Can I share my screen? Yeah, sure. No. Okay, no. Yes. I do not have permission to share. So now you can share your screen. Yes, I can share my screen. Dear colleagues, I will be as brief as possible. Just a moment. Yeah, just a little bit. Can you see my screen?
Because I can see you. No. Okay. You can't see my screen? Oh, now yes. Not yet. Yes, Okay. you can. Now Okay, yes. dear colleagues, as you know, I hail from Boris Grodchenko Kyiv University, and I am pleased today to talk about the findings of a joint project that canvasses and sweeps across two linguistic departments, the Department of Romance Languages, the European languages, and the Department of Asian Languages. So that is an ongoing research project that we initiated as early as the early stages of the global lockdown in 2020, together with my colleague, Professor Ivan Semenist. And so far, we've been canvassing and researching what is happening to the sphere of communication-based, language communication-based education in Ukraine, in Europe, in Asia separately, and globally around the world. We've been doing massive diagnostics, and it is my pleasure to go through some findings, some theoretical generalizations that we came across. For the sake of expediency, I will be skimming because this is a massive keynote presentation, and of course, we don't have enough time for that. But if we're talking about right now in the year 2020, we can talk about the event horizon of digital education, the kind of digital education that is informed by linguistic communication, and the kind of digital education that informs foreign languages acquisition. That's something that we're doing. That's something that we're researching. Everything that we're doing in this emergency digitized paradigm is language-based. So that's the major premise of the study. Okay, so the major event, the major scene, the major landscape of digitization that is happening with the educational sphere, well, social sphere in general, but with the educational sphere right now through the COVID paradigm is, of course, going along the avenues of the so-called meta trends that were changing the world. There are several approaches to identifying those meta trends. You're absolutely welcome to look up any one of the publications that deal with this particular study. That's the publication of my research group. But as you can see, there has been a transformation in the approach, in the attitude toward the role of technology and what's happening to the transforming world. So by the year 2040, the hype and the type of the role that technology is supposed to be playing in the transformative shifts globally, that would be the transformative role per se, not the functional, not the auxiliary, not the methodological, but the transformative role of technology. That's something to keep in mind in order to understand what is happening with the educational sphere and what is happening with the modeling of digital education in this absolutely unprecedented COVID paradigm, emergency digitization paradigm. Okay, what else we based our study on? That would be the major societal changes that are informing the future, that are informing the avenues of development of the global society in general, not just education. And of course, that would be the key component would be the development of the transformative social structures that are in and of itself networks. That is something to keep in mind, because everything that we're dealing with, every type of communication that we're dealing with in the digitized world, every type of education that we're dealing with in the digitized world, every type of research is network-based nowadays. I had an immense pleasure when we commenced this live stream. I had an immense pleasure of getting a ping from my colleague from Georgia who was watching the stream. That's network in research. That's network in digital communication for you. We did not know that we're going to be meeting in this particular venue online, globally, absolutely independently. We came across today in this very live stream. So that is something to keep in mind. The network structure as a component, as a key component to digital education and digital communication development. What else? Of course, this network structure informs the very transformative shifts in what is understood under the marketplace of today, the industry, the so-called industry 4.0, which is developing along the avenue of the two types of networks. The Web 4.0, that is the
web communication that is based on artificial intelligence, and the Web 5.0, the network communication, the web communication that is based on the direct communication between technology and the human brain, not assisted by, not assisted or not mediated by any other tools. That landscape of technology transformation, most importantly, which way it correlates to the educational development, it informs the development, the necessity to develop qualitatively different types of skills. If we are teaching professionals, if we are teaching them linguistic communication, if we're teaching them foreign languages, if we are teaching them any type of vocation, any type of profession, if we're teaching them on any major program, we are teaching them to acquire the skills that would meet the requirements of Industry 4.0 and meet the requirements of the communicative landscape of Web 4.0 and Web 5.0. And those skills in nature are interdisciplinary, they are complex, and they are interoperable. That is something that I am and my colleague and partner as heads of department, as developers of curriculum, that is something that we keep in mind when we develop new programs. That is something that we keep in mind when we structure the key performance indicators for our students. Our students are foreign languages majors. The students that graduate from the department that I helm are majoring in Spanish language and literature, Italian language and literature, and French language and literature. These students that are graduating from my colleagues department major in Mandarin, Chinese language and literature, and Japanese language and literature. But when they major in language and literature, it is crucial to keep in mind that they need also to major in various interoperable frameworks of skills that would meet the requirements of the digitized transformative technological industry. This is a model of such interoperability between various paradigms and various frameworks of skills, complex skills, that we have devised through our research. I shall not spend more time, specific time on it. It is published, and I absolutely welcome everyone to look it up. So of course, what was the other factor that informed the study of the event horizon? The event horizon, I'm honored to be in the company of trained technologists and trained physicists. So I don't think I need to explain the term event horizon, but that is a term of physics that describes the kind of state of the art and state of matter beyond which prognosis is almost impossible. So that event horizon for the global community has been transformed irrevocably by the Black Swan scenario of the COVID pandemic. The Black Swan scenario is a philosophical term by Nassim Taleb, a sociologist, a philosopher, which describes a historical event of such magnitude that it could not have been predicted, but its impact is long-lasting and could only be understood in hindsight. So what happened to the educational sphere after that Black Swan scenario would be the emergency, ongoing need to adapt all the social and educational scenarios to the digital form. The prior example would be the conference that we're having right now, which is totally adaptable. That's something that we would not have been having 2 years ago, probably. It is the need to upgrade the digital competence of everyone involved in the educational process, and it is the need to activate the complex interdisciplinary skills that are otherwise dormant for the educators, for those who are acquiring a foreign language, for those who are teaching a foreign language, for those, well, actually that also holds true, this very pattern also holds true for any other educational sphere outside of the foreign languages, because as it turned out, emergency digitized education, and that's something that we also diagnosed, emergency digitized education turned out to be so much communication based that the linguistic component of it, the sheer communicative component of it, could not be evaded. If you want to analyze digital education nowadays, you have to infuse that analysis with understanding of what digital communication is, how it works, what are the soft and the hard skills of digital communication. I'm going to
moving very, very briskly. So what else we did? We actually combined the structure of digital transformation trends that is not a development that has been suggested for the year 2030 actually, and we combine those with the structure of multiple disciplinarities that inform the development of digital education. The multiple disciplinarity approach treats disciplinarity as a three-tier consecutive structure. Multidisciplinarity is an assemblage of different disciplinary inputs. Interdisciplinarity is the interconnectivity of different disciplinarity inputs, and transdisciplinarity is a result of the fusion of different disciplinarity inputs. So what we got as a result would be, just a moment, would be the model of digital education framework based on the structure, on the computational structure of multidisciplinarity as an input and transdisciplinarity as an output, going through different silos of digital education component and digital educational content components. And the most important premise of our studies would be the fundamental rethinking of the traditional communicative structure scheme introduced by Claude Shannon as early as 1940s, because for the first time in the development of human communication, since the very first time that the human brain developed the ability to speak and to address another human, for the first time, this communicative scheme, its five components, have to be rethought in terms of the different, qualitatively different participants of communication. For the first time, the source of information in communication and the destination of information in communication are not only exclusively human anymore. We have the machine, the technological environment as the source of information, and we have the artificial intelligence as the source of information nowadays, and we have the technological environment or the artificial intelligence as the destination of information, as the end result of communication nowadays. So for the first time, that communicative premise of digitized interaction or any type of interaction has to be revised fundamentally. That's also something that we've developed through our studies. So finally, we identified the three major interdisciplinary dimensions of digital education, primarily the digital languages education, and they are by nature, by definition, the exodisciplinary dimensions. That's the interaction of the human agent with the digital ambient. They are endodisciplinary. They are the interaction of the human agent with another human agent within the digital ambient, and they are extradisciplinary. That is the interaction of the human agent with the machine agent in communication. I will very, very briskly skim all the way to the trends in digital education that we've identified, but I wanted to point out several premises that also inform the identification of those trends. Those premises would be primarily the three major free ways of digital transformation of education. These are the major avenues along which digital education in any sphere, but specifically the digital education in foreign languages, gets transformed. That would be the avenue, the whole separate program, the development of digital humanities. That would be the development, the introduction, and the incorporation of machine learning, natural language processing, any aspects of data science, and of course, that would be the development and the diversification of the paradigm of e-learning components. Okay, along those avenues, we go back to the very specific notion that the network as a metaphor, the network as a key concept of digitally based communication becomes the key component of transforming the educational sphere, starting with the very early premises, starting with the very early stages of Web 2.0 type of
network communication, Web 2.0 network communication, that would be the social media communication. That very premise of the social media type communication informs the very early transformative stages of education, transforming education rhizomatically. The rhizome, that is a concept of, the bursting emergence of and bursting branching of various aspects of interactions and interconnectivity, so that the center gets blurred and the communicative network becomes all of it becomes just branched out. It becomes the periphery and the multitude of interconnected areas. And of course, that informs the development of the interdisciplinary educational networks. The examples of these would be such structures of digital education as learning management systems, that's the basic ones, the social media education or edutainment, informal education, or communities of knowledge like ResearchGate, I don't know, Publance, Google Scholar, whatever. Okay, on one other very specific premise, theoretical premise that informs the transformation of the communicative basis of digital education would be the merge and the correspondence between various patterns of network-based communication in education with the various sets of skills that are necessary for those patterns. Those would be the data-centric soft skills, the data-centric hard skills, the emotional intelligence centric hard skills, and emotional intelligence centric soft skills. That is the general idea. So with those models and those premises of communicative transformation of digital education in mind, we identified 3 major trends in digital education that are topical, that are ongoing through the paradigm of the COVID-19. That would be from the year 2020 going into the year 2022. I'm fairly sure that those trends would be transformed furthermore as the pandemic dies out, hopefully, and as certain trends are settling into the state of the art and certain trends are going to be renovated or going to be revised. And I shall just name those trends to not waste too much time. Those trends would be the transformation of e-learning formats in education. Those are on the slides, you would have seen the results of the various diagnostics that we ran across the world. Essentially, we ran across, let me think, Europe, Asia, the United States, yeah, across 4 continents in order to verify our presuppositions. The second trend would be the development and the transformation of educational content from human generated to from human to digital, and that is the development of various types of digital humanities and their interdisciplinary interconnectivity. More specifically, the adaptation of content and various aspects of educational components into the born digital format. Everything turns out and becomes born digital in COVID-induced education. The learning objects, the learning scenarios, and the learning outcomes, they're all born digital. And the third trend, of course, would be the transformation from human to machine agency in education, and that the example would be the development of artificial intelligence solutions, various types of artificial intelligence solutions in education. And just here on the slide, I have examples of several of various projects that our students, the students of foreign languages, that they are carrying out with the help of artificial intelligence solutions, various types of corpus programming tools. They are programming themselves. They're using online artificial intelligence, AI-powered dictionaries. They are training neural networks in linguistic for the natural language processing purposes. They are creating, I don't know, flash animation for vocabulary learning, vocabulary training, and so on. They are training the computer-assisted translation systems, and so on. So those are just examples
of the projects that are carried out. Specifically, they are functional projects that are carried out by the students of European and Asian languages at our university. So, and once again, there are multiple diagnostics that allowed us to verify what the challenges were, what were the differences and discrepancies between the way those digital transformations are met by the students who are of the generation of digital natives and the faculty and the staff who are of the generation of digital immigrants. What are the problems of the digital gapping? What are the problems of the digital divide? The psychological blockage, the psychological challenges of transitioning into a totally digitized paradigm of education, how efficient it turned out, how efficient that is for foreign languages acquisition, how efficient do our students meeting the needs of interdisciplinarity in this transforming industry and in this transforming job market. So those are just the examples of the actual diagnostics that have been performed within the Canvas sweep of this study. Thank you greatly for your attention. It is my pleasure. Thank you very much, Dr. Rusdan, Chair Typology and Romance Languages Department in Ukraine. Thank you very much for the informative and interesting presentation, and we are happy to be here with us today. Thank you very much. Now I am very honored to invite my teacher, Dr. Mohamed Larouz, to deliver a welcome speech. I think he will deliver the speech in English too. السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى. أنا جيت سعيد أن أعطي الكلمة كذلك للدكتور البروفيسور عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية الأستاذ والدكتور محمد لاروز. الكلمة لكم دكتور. The floor is yours, Professor. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، السيد رئيس جامعة مولاي إسماعيل، أيها الحضور الكريم كل واحد باسمه وصفته. يسعدني أن أشارككم هذه التظاهرة العلمية التي تكتسي أهمية كبيرة. أرحب بكم اليوم باسم كلية الآداب والعلوم الإنسانية بمكناس، وأرحب على وجه الخصوص بالوجوه البارزة في هذا المؤتمر الدولي الأول الذين يعتبرون روادا من رواد التكنولوجيا والقانون والاقتصاد والتعليم التي ساهمت في الإشعاع العلمي على المستوى الوطني والدولي بصيتها الكبير والمتميز، ما يجعل هذا اللقاء يكتسي طابع الاعتراف بالخدمات الجليلة التي أسدوها لبلدانهم. أرحب بكم مرة أخرى، وآمل أن تكون هذه الاستضافة وهذه الجلسة العلمية حول موضوع التكنولوجيا، القانون والتعليم بين الواقع والمستقبل على دور الجامعة المغربية في هذا الميدان، ودورها كذلك في الانفتاح على التجارب الدولية. كما أتمنى لطلابنا الاستفادة من المداخلات التي ستتناول هذه الندوة الدولية. والآن سأقدم مداخلتي باللغة الإنجليزية ما دامت تكتسي طابعا دوليا إن سمحتم. Dear Mr. President of Moulay Ismail University, dear distinguished speakers, participants, students, ladies and gentlemen, it is a great pleasure for us to participate in this international online conference hosted in Morocco and particularly in Meknes. On behalf of our university, Moulay Ismail University of Meknes, would like to welcome you all, our distinguished speakers and participants, be it international or national. We are pretty sure that the present conference has featured experts, academics and researchers in the field of technology, law, economics, and education. As relevant, pertinent, and visionary as it stands, the choice of this year's conference theme, technology, law, and education, is well thought out and well chosen. I would like to thank all the participants in this international conference
for their time and the trouble they have taken to contribute to the success of the event. I'm quite sure that their contribution will be an asset to the three-day conference. Particularly, I would like to thank Dr. Hassan Sabi, the president of Moulay Ismail University, Dr. Talal Abu Ghazala, Dr. Rashid Yazami, Dr. Diego Cajas, Dr. Rusan Makasha Jvili, Dr. Mohammed Ben Nasser, Dr. Mohammed Bouzlafa, Mohammed Amin, Dr. Samir Bouzwita, and Dr. Bushra Innia. So we hope you will enjoy listening to presentations that will be delivered by our distinguished speakers. I should point out that this conference would not have seen light without the tremendous efforts and the dedication of our young teacher and researcher and the conference chair, Professor Nabil Belmeki, who has been doing an excellent job, and for having brought all these people together. Would like to thank him warmly in spite of the difficulties and health issues his father is undergoing right now. Our prayers are with him and wish him a speed recovery. I should extend my sincere thanks to the organizing committee for the diligent work they have made. And if you allow me, I would like to share with you my presentation. Let me see if I can do this. Nabil? Yes, you can. It's very short. Okay. Can you see my presentation? Yes. So, like globalization, COVID-19 has imposed itself in the world economy and education. So ICT or technology is a must to have access in higher education. It's a must. It's something that is mandatory nowadays. So I think families know about these ICT tools wherever you go. Okay, it's something that is common. Okay. It has become a commodity in our daily life, and it leads to significant increases in the quantity and range of information that can be readily accessed. So it is, or it has been used worldwide. It has become part of an educational culture. Okay, it's an important factor to an effective teaching learning. So it has been used in teaching and learning operation. So its integration in the classroom can positively, no doubt, transform teaching and learning. However, there are challenges and there are constraints due to the dearth of ICT resources and sometimes the shaky attitudes of people. Not everybody, I think, as it has been mentioned by Professor Yazami, not everybody has a cell phone and not everybody has a PC. And if we follow the principles and rules of the United Nations, like in L1, I mean, this L1 should be used as a means of instruction of every single child on the globe. So it's exactly the same that every person on this planet should have a PC. And this is what will make the task of the integration of an ICT globally a challenge. Anyway, so what we need to do as administrators, teachers, we need to prepare our students to perform tasks and solve problems in digital environments. We need to prepare them to survive socially, to equip them to use technical, cognitive, and psychological and sociological skills to be ready for that. So teachers are no longer the sole providers of knowledge and information. And I think Dr. Tala Abu Ghazala said exactly the same thing. So learning is not limited to space. I mean, everybody can, or anyone can get information here and there. So the use or non-use of ICT might affect your philosophy of education. I think all teachers should, they have no choice but to use, I mean, the ICT. So it has become your part of philosophy of education. If you use it, it's part of your. If you don't use it, it would be part of your philosophy of teaching and education in general. So why do you think people nowadays should switch to technology or to ICT? Alash, there are three reasons, as mentioned or as given by English, and three simple reasons as they are. First,
it's cheaper. Second, it's faster. And then it means the speed of knowledge can be reached wherever you are, dissemination. And then the third one, it's better. I mean, they improve the quality of program offered, the quality of information provided is better. So these are some of the examples we can do with ICT. So communication among the staff, as well we doing within the administration staff and teaching staff. And this has been my personal experience. So enrollment, registration of students, it has become something that is normal, a commodity right now in all educational institutions. Accessibility to library resources and services, provision of feedback on progress provided by teachers to their students, and then provision of responses to administrative and academic queries, if there are any queries, so students can have access to the internet and get feedback from their teachers and from the administration. So you can also conduct assessment and provision of results. So presentation skill, it has been shown by research that presentation skill can be enhanced to a maximum. And what we should bear in mind is that 80% of information enter our brains visually, while only 20% of information is learned orally. And this is what gives gives priority, if I may say, to presenting information visually and to digital literacy, etc. So ICT is an effective means of communication. Nobody can doubt about it. Okay, and I would cite some few examples like in spaces and interactive multimedia. So now it's possible for a student to have access to, for example, the spaces program, the statistical package for social sciences, and then they can understand and learn a lot about these programs. And research also has shown that students learn better from computer than from the textbooks. So this research was backed up by Becker and Ravitis. So students find it also easier to work with the keyboard than with a pencil or a pen, and I think this is again backed up with research. And this is an example taken from Miller, 1992. It has also shown that the increased connection among different regions of the world. And I think this present conference is a case in point. I think we can have access to, and then you have Professor Nabil Milki has been able to connect all of us all together, from Singapore to Kiev, Ukraine, to Ecuador, to different parts of the world. I think this is an asset, and this is one of the positive aspects of this conference. So are we ready for this change? This is a challenge, and I think we have to be ready for this change. So we need to help them unshackle their mind. It means that we need to give the opportunity, and I like the quote of Professor Yazemi, that we need to give chance to students to innovate, to bring, to be creative, to be proactive, to take initiative. So we as administrators and teachers, we should not shackle their minds. Okay, so give them freedom to create. So as a conclusion, because I don't want to be too long in this introductory speech, effective teachers are the ones who make important connections among theory, research, and practice of ICT, and prepare themselves for the challenges that come with learning, teaching, and using new ICT strategies. Again, no wonder then if the nature and the value of ICT should continue to be the subject of public interest and scholarly inquiry. And this conference is a case in point again. So what we should do is we have to think global and act locally. And this is how I would like to end my presentation. And once again, thank you so much for your attention. And that's fair enough. Thank you, Professor Nabil Bilmiki. Thank you very much, Professor Dr. Larouz Mohammed, the Dean of Faculty of Arts and Human Sciences, and thank you very much for
joining us and be with us here today. I'm very honored and proud to see my teacher with us. شكرا جزيلا لكم دكتور محمد لاروز على وجودكم معنا وعلى هذه الكلمة الرائعة لإلقاء كلمة افتتاحية لهذا المؤتمر الدولي الأول في موضوع التكنولوجيا، القانون والتعليم بين الواقع والمستقبل. والآن ننتقل إلى ضيفنا الكريم كذلك الدكتور محمد بوزلفة، عميد كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية جامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس المغرب. الكلمة لكم دكتور. شكرا لكم صديقي العزيز. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، حضرات السيدات والسادة الزملاء الأفاضل المشاركين من خلال هذه المنصة. سعيد جدا بالمشاركة في افتتاحية هذا المؤتمر الدولي الأول، وأتمنى التوفيق والنجاح لكل فعالياته. في البداية اسمحوا لي أن أتوجه بدوري بالشكر العميق والجزيل للمشاركين والمشاركات ولكل الإخوة والأخوات المساهمين بمداخلات علمية في فعاليات هذا المؤتمر. في البداية اسمحوا لي أن أتوجه بالشكر العميق لأستاذنا جميعا والصديق والعالم المغربي رشيد يزامي على تشريفه لفعالية هذا المؤتمر بحضوره وبمشاركته، وأيضا تحية تقدير طبعا لكل فعاليات المساهمة. في البداية بغيت نهني الزميل الأستاذ نبيل بالمكي والأستاذة بشرى منية على حسن اختيار موضوع له من الأهمية والقيمة بمكان في ظل ظرفية زمنية. نؤمن جميعا بأن النقاش مطروح اليوم حول استعمال التكنولوجيا الرقمية في علاقة بالتعليم بالأساس، وسؤال التأطير القانوني يفرض نفسه بشكل كبير جدا. إذا لن نختلف جميعا، وأشارك كل ما تفضل به السادة الأساتذة في مداخلاتهم السابقة على مستوى هذه الأهمية. بغيت في البداية نأكد على التجربة الوطنية اليوم من خلال جامعة محمد بن عبد الله بفاس، وأعتز بأن أنا وصديقي السيد العميد سمير بوزويتة عميد كلية الأدب سايس أن نشارك في هذا المؤتمر، وأن نطرح معكم تجربة جامعة محمد بن عبد الله بفاس فيما يتعلق بالتكنولوجيا والتعليم، خاصة في ظل الإكراهات التي فرضتها جائحة كوفيد-19، والتي اعتبرناها داخل الجامعة بأنها فرصة للانتقال نحو استعمال حقيقي للتكنولوجيا في مجال التعليم. وطبعا طرحنا بشكل أساس الجوانب المرتبطة بالتأطير القانوني وما يفرضه من أسئلة موضوعية في علاقة بهذا استعمال التكنولوجيا. إذا اليوم نحن أظن من خلال هذا المؤتمر الدولي في حاجة لمطارحة أسئلة أساسية ومساءلة الحاجة لقراءة جديدة ورؤية حديثة حول منظومة التعليم، ليس فقط وطنيا وإنما من خلال مختلف البلدان المشاركة في هذا المؤتمر الدولي. مطارحة أسئلة حول إلى أي مدى يمكن التكنولوجيا اليوم أن تكون فاعلة في مجال التعليم. وأعتقد ما تفضل به الزملاء الأفاضل السادة رؤساء الجامعات والأستاذ رشيد يزامي والصديق أيضا الأستاذ محمد العروس وأيضا الأستاذة روشتان، كله يتجه ويؤكد على أن من التحديات الأساسية على مستوى منظومة التعليم اليوم هو الاتجاه نحو الابتكار في مجال التعليم. وهنا بين مزدوجتين جامعة سيدي محمد بن عبد الله افتتحت منذ أكثر من شهرين تقريبا 3 أشهر ما أسميناه بتأطير وتوجيه من سيد رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله الأستاذ الدكتور رضوان مرابط، ما سمي بليز اسيز دو لينوفاسيون بيداغوجيك، أيام الابتكار البيداغوجي. ونحن اليوم في المحطات النهائية لمخرجات هذه الأيام الابتكار البيداغوجي. وطبعا هذا النقاش اللي كان على مستوى الجامعة
ونقاش نقل على مستوى 12 مؤسسة داخل الجامعة. الغاية ديالو الأساسية هو تفكير كيف يمكن أن نجعل من التكنولوجيا ومن التعليم في ظل الحاجة لابتكار بيداغوجي، سواء تعلق الأمر بجائحة كوفيد-19 أو دونها، نحن في حاجة لابتكار بيداغوجي. صحيح اليوم هذا الابتكار البيداغوجي كيفرض ذاته على مستوى المقومات الأساسية للتعليم، وكيجعلنا كنطرحوا مجموعة من الأسئلة الجوهرية حول منظومة التعليم، خاصة في بلداننا العربية وخاصة على مستوى المملكة المغربية الشريفة، حول هل من السهل اليوم الحديث عن استعمال التكنولوجيا في مجالات المرتبطة بالتعليم، في المجالات المرتبطة بالتكوين، في المجالات المرتبطة بالتأطير، في المجالات المرتبطة بالتوجيه والإنتاج البحث العلمي. أعتقد على أن هذا السؤال اليوم كيفرض البحث عن سبل التنزيل الصحيح، وليس عن أهمية السؤال بحد ذاته أو مشروعيته، وإنما كيف سننزل ابتكارا بيداغوجيا حديثا فيما يتعلق باستعمال التكنولوجيا اليوم بكل تحدياتها في علاقة بمنظومة التعليم. إذا تحديات كبرى. دعوني أن أذكر زملائي الأفاضل على أن اليوم يمكن لازلنا نتحدث عن فجوة كبرى في مجال استعمال التكنولوجيا. هذه الفجوة حاضرة بقوة وبشكل متفاوت حسب البلدان وداخل البلدان، حسب الجامعات وحسب الإمكانات والمؤهلات. إذا أول تحدي كتواجهه الإشكالات المرتبطة بالتكنولوجيا والتعليم والقانون هو الجانب المرتبط بالحد من الفجوة. وأعتقد على أنه اليوم والحمد لله على المستوى الوطني المجهودات الكبرى التي تم وضعها على المستوى الوطني وعلى مستوى الحكومة وعلى مستوى الجامعات كتمشي في اتجاه الحد من الفجوة الرقمية ومن استعمال التكنولوجيا بمنطق التمكين في كل الفضاءات لفائدة الباحثين ولفائدة الجامعات ولفائدة الطلبة. هذا التفاوت هو أيضا موجود على مستوى تحدي آخر كيفرض نفسه. إلى أي مدى اليوم هناك استعداد لدى الجميع ونحن نناقش إشكالية التكنولوجيا والتعليم، ما خصناش ننساو الطرف الآخر اللي هو الطرف المتلقي، الطرف اللي هو جوهري في العملية ديال التلقي، سواء تعلق الأمر بالطالب أو تعلق الأمر بالمواطن أو تعلق الأمر بالأشخاص العاديين. هذا الاستعداد الأفراد للانتقال من الأسلوب التقليدي المبني على وسائل وأدوات وتقنيات تقليدية لأسلوب حديث يجعل من التكنولوجيا ويجعل من الرقمنة العناصر الأساسية والجوهرية على مستوى التوجه وعلى مستوى البناء وعلى مستوى التلقي. إذا اليوم إذا كنا كنتحدثوا على حاجة فرضتها ربما لدى البعض في فكر بعض المتغيرات التي تحدث اليوم وخاصة جائحة كوفيد-19، فنحن اليوم نتحدث عن ضرورة أكثر مما هي حاجة، ضرورة للانتقال لجامعة بمتغيرات حديثة أسميناها في أيام الابتكار البيداغوجي يونيفرسيتي 4.0. اليوم نتحدث على يونيفرسيتي 5.0. فاليوم حينما نتحدث عن ضرورة استعمال هذه التكنولوجيا الحديثة في مجال التعليم، أعتقد على أن الطموحات المستقبلية ونتفق جميعا على مستوى ما تمت مطارحته اليوم لا نتحدث عن التغيير، عن التطوير، وإنما عن التغيير. اليوم نتحدث عن حاجة لثورة في مجال التعليم. اليوم نحن مقتنعين جميعا على أننا لا ينبغي أن نظل في المفهوم التقليدي المتمثل في تلقين المعرفة، وإنما اليوم صنع المعرفة كيشكل بالنسبة لنا جميعا اتفاق على أنه هو الأساس الذي ينبني عليه العلاقة بين التكنولوجيا والتعليم. إذا كنا مقتنعين جميعا، وأعتقد على أن هذا يؤكد على راهنية موضوع المؤتمر وعلى أهميته وعلى ضرورة انطلاقا من الأوراق البحثية التي ستقدم خلال 4 أيام تؤكد على أهمية العلاقة بين التكنولوجيا الحديثة والتعليم، فإن النقاش كيبقى مطروح وما خصناش ننساوه. وهنا كيجي كوني أنني عميد كلية الحقوق وأستاذ قانون، نقاش أيضا في الجانب ديالو الآخر لا ينبغي أن نغفله هو التكنولوجيا الحديثة والقانون. فطبعا من السهل اليوم أن نقول على أن التكنولوجيا فرضت ذاتها بشكل كبير،
من السهل اليوم أن نقول على أن استعمال التكنولوجيا أصبح أمرا مفروغ منه ولا يشكل أي نقاش على مستوى القبول أو الرفض لأنها مسألة أساسية، لكنه من الصعب اليوم أن نهمل وأن ننسى الجانب المرتبط بالدور القانوني والتأطير القانوني للتكنولوجيا. حضرات السيدات والسادة المشاركين والمتتبعين على مستوى الصفحات، اليوم نحن مقتنعين على أن القانون ينبغي أن يكون له دور أساسي في مجال المواكبة. القانون ينبغي أن يكون له دور أساسي على مستوى التأطير. صحيح على أن النقاش دائما يتجه نحو سرعة التكنولوجيا بالموازاة مع سرعة إنتاج المنظومة القانونية، لكن دعوني أن أذكر بأن الحاجة للتكنولوجيا أمر أساس ولن نختلف بشأنه، ولكن الحاجة أيضا للتأطير القانوني مسألة أساسية ولا يمكن أن نختلف بشأنها. والتأطير القانوني الذي يسعى بشكل أساس كسعي التكنولوجيا، إذا كانت التكنولوجيا تسعى لتوفير أفضل الخدمات والولوج لأفضل المعطيات والمعلومات بشكل سلس يسير بسيط، فإن القانون غاية ديالو الأساسية هو في علاقة بمواكبة التكنولوجيا التي تشتغل لفائدة الإنسان ولفائدة المجتمعات ولفائدة توفير وتطوير الخدمات. فالقانون الغاية ديالو هو حماية ذلك الإنسان وحماية المجتمع وحماية الفرد داخل المجتمعات سواء وطنيا أو دوليا من الاستعمال المنحرف للتكنولوجيا. إذا اليوم نقاشنا والذي ينبغي أن يستحضر على مستوى الورقات البحثية هو إلى أي مدى يمكن أن يكون القانون قادر على مواكبة التكنولوجيا. وهنا أنا مقتنع على أن النصوص القانونية يصعب عليها أن تسير سير تطور التكنولوجيا بنفس السرعة، لأن إنتاج القانون مسألة بطيئة جدا، تختلف من دولة لأخرى، تختلف من نظام قانوني لآخر بين أنظمة أنجلو ساكسونية لاتينية جرمانية وغيرها. الأمر اللي كيصعب من مأمورية القاعدة القانونية في المواكبة. وهنا ما نساوش على أن دور الأخلاق ودور القيم الإيتيك خصو يكون حاضر بقوة على مستوى الإنتاج وعلى مستوى الاستعمال أكثر من الرهان على القانون. وهنا كتبقى مسألة مجتمعات إلى أي مدى ممكن أن تكون مسألة القيم والأخلاق داخل المجتمعات لها مكانتها الكبرى، أم أن المجتمعات تراهن بشكل أساس على القانون للتأطير. إذا زملائي الأفاضل، هذه المخاطر التكنولوجيا الجديدة والتأطير القانوني كيطرح تحديات كبرى، وهذه التحديات هي التي جعلت العديد من البلدان تنتج فروعا جديدة للقانون لتنظيم استعمال التكنولوجيا، فروع تأخذ بعين الاعتبار البعد الكوني للاستعمال. اليوم ليتيليزاسيون دو لا تكنولوجي veut dire que ما يمكنش قانون يكون على مستوى دولة واحدة، وإنما لا تكنولوجي ديباس لي فرونتيير، ديباس البلدان، وبالتالي كتكون حتى مسألة السيادة على مستوى إنتاج القاعدة القانونية لا تفيد في شيء، وإنما نحن في حاجة لقواعد قانونية كونية من شأنها تأطير وتنظيم كيفية الاستعمال هذه التكنولوجيا. يمكن لي نعطي فقط مثال بسيط ولن أطيل، لأن هذه الجلسة الافتتاحية الأولى في تصوري هي مجرد مقدمة لما سوف يتم التعمق فيه على مستوى الجلسات خلال الأيام المقبلة. ممكن أن أثير فقط إشكالا من الإشكالات الحقيقية على مستوى المنظومة القانونية في علاقة بالتكنولوجيا، هو ذلك الإشكال المرتبط بمجال الملكية الفكرية وما يثيره من إشكالات اليوم. لا تكنولوجي اليوم كتسمح بتبادل المعطيات والوثائق ومختلف الإنتاجات العلمية، وسؤال الملكية الفكرية بتأطير قانوني تقليدي لا يسمح بالمواكبة. إذا بقينا حبيسي الملكية الفكرية بالمفهوم التقليدي لا يسمح. والسؤال المطروح اليوم، هل نحن في حاجة لضرورة المراجعة؟ السؤال الذي يطرح اليوم، هل سوف نعطي الأولوية لضرورة الاحتفاظ بالحماية الملكية الفكرية بالمفاهيم التقليدية، أم نجعل من الجوانب المرتبطة بمصلحة الفرد والمجتمع هي الأولوية، وبالتالي ربما قد نمكن التكنولوجيا من إمكانية التبادل على الرغم من التأطير القانوني الذي قد يمنع ويؤثر
كيفية التبادل. إذن هذا مجرد سؤال من بين أسئلة عديدة تثيرها مسألة التكنولوجيا في علاقة بمؤتمرنا اليوم، في علاقة بالقانون وأيضا في علاقة بالمجتمع. لن أخوض في التجربة التي أعتبرها رائدة جدا على المستوى الوطني وعلى مستوى جامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس فيما يتعلق بالتكنولوجيا والتعليم والجوانب التي تم فيها تقديم أجوبة حقيقية في علاقة بكيفية توظيف التكنولوجيا في علاقة بالتعليم. ولكن أنا على يقين بأن المخرجات أيام الابتكار البيداغوجي التي سنشهدها قريبا ستقدم أجوبة حول الانتظارات وحول ما نؤمن به داخل جامعة محمد بن عبد الله بفاس مع السيد الرئيس دكتور رضوان المرابط وزميلي سي سمير بوزويته، بأن الابتكار البيداغوجي اليوم يفرض الانتقال من المفاهيم التقليدية على مستوى التلقين وعلى مستوى التلقي وعلى مستوى المعارف وعلى مستوى التقييم وعلى مستوى مختلف الجوانب نحو جعل التكنولوجيا مكون أساس في العملية التربوية البيداغوجية. شكرا لكم زملائي الأفاضل. متمنياتي أيضا لفعاليات المؤتمر الدولي الأول حول التكنولوجيا القانون والتعليم بين الواقع والمستقبل نجاحا، وأنا أؤمن بأن بداية النجاح انطلقت مع اختيار موضوع طبيعته انطلاقا من القامات الكبرى في مقدمتهم سيد رئيس طلال، سيد رئيس سبي، سيد الأستاذ العلامة سي رشيد يزمي وزملائي وزميلاتي العمداء. متمنياتي لكم بالتوفيق والتألق في مجريات هذا المؤتمر الدولي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا جزيلا لكم دكتور محمد بوزلافة، عميد كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية جامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس المغرب، على هذه المداخلة والكلمة الطيبة في هذه الجلسة الافتتاحية للمؤتمر. شكرا لكم. والآن ننتقل إلى مداخلة الدكتور محمد أمين، مدير المدرسة العليا للأساتذة جامعة مولاي إسماعيل بمكناس المغرب. مرحبا بالدكتور معنا اليوم في هذا اللقاء اللي هو عبارة عن جلسة افتتاحية للمؤتمر الدولي الأول عن بعد المغرب 2022. الكلمة لكم. شكرا دكتور نبيل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سيد رئيس الجامعة، أولا أنا أهنئ جامعة مولاي إسماعيل على تنظيم هذه جامعة مولاي إسماعيل التي ننتمي إليها على تنظيم هذه الندوة الهامة. أنا سعيد بالالتقاء في هذه الصبيحة بقامات علمية هامة، أولا أيقونتان أساسيتان في العالم العربي والإسلامي، الدكتور طلال أبو غزالة بروفيسور يزامي، اللذان يعتبران نقطة ضوء في هذا العالم. أريد أيضا أن أحيي زملائي السادة العمداء والمديرين، كل واحد باسمه وصفته. أنا سعيد أيضا في هذه الصبيحة أن نناقش موضوعا هاما يتعلق بالتطور التكنولوجي الذي يعتبر تطورا واقعا جديدا ينبغي تأمله واستثماره ووضع خطط لحل المشكلات التي يطرحها على البشرية أخلاقيا واقتصاديا وحضاريا. غير خاف أيها السيدات والسادة أن التكنولوجيا وهي تيسر حياة البشر وتجعل المجتمعات أقدر على التنافس والازدهار، تحدث تغييرات في سلوك الأفراد وإدراكهم للأشياء والأحداث والعلاقات، وهي تكنولوجيا تعمق الهوة أيضا بين البلدان الغنية والبلدان الأقل غنى وتحديثا، بل إنها تخلق شروخا اقتصادية وثقافية داخل البلد نفسه، بين المدن والأرياف أو بين الطبقات الاجتماعية.
لقد أحدثت التكنولوجيا تحولا إدراكيا للأمكنة والأزمنة والعلاقات والحاجات، ظهرت آثاره على اللغة وعلى التعبيرات الرمزية وعلى أنماط التواصل والكتابة، بل إن التميز الاجتماعي نفسه عرف تحولا غريبا بظهور بعد افتراضي موازي للعالم الواقعي. فقد أصبح لبعض الأشخاص المرفوضين بمعايير العالم الواقعي صيت لامع وانتشار واسع وتميز بنشر التفاهة والرداءة والفظاظة، كل ذلك في عالم افتراضي يجنون من ورائه الأموال الطائلة. أيها السادة والسيدات، ظهرت أنواع جديدة من الجرائم التي تمس الأطفال والنساء والأموال والممتلكات، وتنتهك خصوصية الأفراد ولا تعتبر الملكية الفكرية والثقافية. وأصبحت القوانين المعمول بها متجاوزة في أحايين كثيرة، مما يجعلنا نطرح السؤال: كيف نجعل التكنولوجيا إذن تزدهر وتتطور في مجتمعاتنا بوقع إيجابي وباضطراد يكون له الأثر الجيد على الاقتصاد والثقافة والحياة الاجتماعية؟ أولا، يجب أن نعترف أن أي وسيلة استعملها الإنسان في حاجاته تحدث تغيرا ما في سلوكه وفي إدراكه للأشياء. أذكر هنا الفيلم البوتسواني الجنوب إفريقي لسنة 1980 The Gods Must Be Crazy، الذي تحولت فيه قارورة فارغة لمشروب غازي شهير إلى نعمة ونقمة على مجتمع صغير منعزل. في ذلك الفيلم الكوميدي كانت تلك القارورة ترمز إلى التكنولوجيا أو إلى الحداثة التي تقع على مجتمع غير مؤهل لها. ولذلك لا يمكن أن يتحول تفكيرنا اليوم إلى رفض تام للتغيير، بل إلى جعل التغيير ازدهارا للمجتمع في إطار عادل وإنساني. ويبدو أن المجتمع العلمي بباحثيه ومؤسساته كان واعيا بضرورة وضع أخلاقيات لضبط مسارات التطور التكنولوجي، خاصة في المجالات الطبية والجينية. ولكن يبدو أيضا أن الإنسانية كلها معنية بضرورة توفير عدالة تكنولوجية على غرار العدالة الضرورية لتوفير لقاحات ضد الأوبئة. ولعل أفضل طريق لتحصين المجتمعات من المزالق التي يمكن أن تحدثها الثورة التكنولوجية والرقمية الحديثة هو الاستثمار في تعليم عصري مواكب للتطورات، واع بالتحديات، جاعل حاجات المتعلم في صلب الاهتمام. فبالتعليم وتكوين الناشئة يمكن أن نستثمر التكنولوجيا لصالح البشرية، وبالتكنولوجيا يمكن أن نطور التعليم ونجعله تفاعليا مرنا ميسرا وعادلا. ومن الطبيعي أن يكون أول مجال يحتاج إلى تجديد وتطوير هو مجال تكوين المدرسين ووضع برامج حديثة لذلك. الاستثمار في تكوين المدرسين يمكن من تطوير المنظومة التربوية، لأنه سينتج جيلا من المدرسين المواكبين للتطورات المعرفية والتقنية المتلاحقة القادرين على استثمارها. فالواقع اليوم يكشف أن عددا كبيرا من المدرسين حول العالم هم غير قادرين على استعمال الوسائل الرقمية التي قد يحسنها في الغالب تلامذتهم، وإن كان هؤلاء مع الأسف عموما لا يستعملونها لتنمية مداركهم العلمية ولتحصيلهم الدراسي. إنه يجب أن نؤكد أن مشاكل التعليم وتكوين المدرسين ليست مشكلة تقنية محضة، فقد أبانت الحاجة إلى التعليم عن بعد في ظل جائحة كورونا أن الأزمة لم تكن تقنية خالصة، لأنه تم توفير منصات رقمية أمكن لعدد كبير من المدرسين استعمالها، ولكن هذا الاستعمال لم يكن من الناحية البيداغوجية ملائما أو موفقا لعدم قدرة هؤلاء على استعمال هذه الوسيلة، ولأنهم لم يتكونوا عليها ولم يدربوا عليها أصلا. ولهذا فإنه يجب أيضا
تجديد مناهج التدريس وطرقه بناء على دراسات علمية دقيقة يكون المعيار الأساس فيها النجاعة التربوية المبنية على التفاعل وتنمية المهارات وتشبيك المعارف وجعل المتعلم فاعلا حقيقيا في المنظومة. أما ثالثا فإن محتويات التدريس يجب أن تعرف تجديدا يواكب تجديد المناهج في الاختيار والتصنيف والتنويع ومراعاة الحاجات المتجددة بما فيها الحاجات إلى تكوين فرد فاعل في مجتمعه مبادر محصن من كل الانزلاقات. ولعل من مزايا هذا التجديد إعادة النظر في مفهومي الكونية والخصوصية وتنويع العرض التكويني بما يتناسب مع واقع العولمة ومشكلاتها. ويجب إدراك إضافة مواد جديدة تعنى بالفن والأدب الرقميين وبكل العلوم التي تأثرت بثورة الرقمية الجديدة. وأخيرا حتى لا أطيل، يجب أن نجدد أو يجب تجديد القوانين وجعلها مواكبة لواقع التعليم الحالي والمستقبلي، خاصة القوانين المرتبطة بالتعليم نفسه، بالتعليم عن بعد، بالحركية الدولية، بالتكوين المستمر لهيئات التدريس، وكذا تجديد القوانين الخاصة بالملكية الفكرية وزجر الغش بأنواعه. موضوع هذه الندوة الرائع يدعونا ونحن في المدرسة العليا للأساتذة التابعة لجامعة مولاي إسماعيل إلى التفكير الدائم المتجدد في تكوين أساتذة الغد، في محتويات هذا التكوين، في مناهجه وطرق تقويمه. ولذلك فباسم خاص وباسم أساتذة المؤسسة أعبر عن سعادتي بتنظيم جامعة مولاي إسماعيل جامعتنا لهذه الندوة الدولية التي ستمكننا من الاستفادة من تجارب مؤسسات مختلفة وأبحاثهم. ولهذا فإنني أنوه بعمل اللجنة المنظمة وبالمدرسة العليا للتكنولوجيا خاصة بمديرها وفرق بحثها وبكل المؤسسات الشريكة وبالأساتذة الباحثين المشاركين في هذه الندوة، دون أن ننسى بطبيعة الحال الجهد المشكور الذي قام به زميلنا الأستاذ الدكتور نبيل بالمكي، الذي أهنئه وأشد على يديه، وكذلك الأستاذة بشرى النية على حسن اختيارهم للموضوع وإجادتهم في هذه المبادرة. شكرا لكم جميعا. شكرا لكم دكتور محمد أمين مدير المدرسة العليا للأساتذة التابعة لجامعة مولاي إسماعيل بمكناس المغرب على هذه المداخلة والكلمات الطيبة الافتتاحية في الجلسة الافتتاحية للمؤتمر الدولي الأول في موضوع تكنولوجيا القانون والتعليم بين الواقع والمستقبل. شكرا لكم دكتور. والآن نمر إلى كلمة السيد الدكتور سمير بوزويتة عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية ستايس جامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس المغرب. مرحبا بكم دكتور، شرف لنا أن تكون معنا في هذا اللقاء المباشر والخاص في الجلسة الافتتاحية لهذا المؤتمر. مرحبا بكم دكتور، الكلمة لكم. شكرا دكتور سنبيل. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أكرم المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. السيد رئيس جامعة المولى إسماعيل الدكتور حسن السهبي، السادة العمداء والمديرين كل واحد باسمه وصفته، السيد الدكتور رشيد الأزمي مفخرة أهل فاس وابن مدينتنا العزيزة فاس، السيد الدكتور طلال أبو غزالة قائد المحاسبة العربية المحترم، السادة متابعي هذا المؤتمر الدولي، أسعد اليوم للمشاركة في هذا المؤتمر باسم كلية الآداب والعلوم الإنسانية سيس فاس التابعة لجامعة سيدي محمد بن عبد الله. وهذا المؤتمر حول تكنولوجيا القانون والتعليم بين الواقع والمستقبل، والتي سهرت على تنظيمه لجنة مقتدرة على رأسها الدكتور نبيل بالمكي، وهو نبيل بمظهرا وفكرا، والدكتورة بشرى النية وباقي أعضاء هذه اللجنة كل واحد باسمه وصفته. تفاعلا مع
ما سبقني إليه الدكتور رئيس جامعة مولاي إسماعيل الدكتور حسن السهبي، والدكتور طلال أبو غزالة، والدكتور رشيد الأزمي، والدكتورة رشيدان، والدكتور لاروز، والدكتور عفوا السي محمد بوزلفة، والدكتور محمد أمين. أنطلق من مسألة مهمة، وهي إن اكتشاف الكمبيوتر ومجالات استعمالاته المتعددة منذ التسعينات من القرن الماضي سرع في انتقال المجتمعات إلى تحديات ما أصبح يعرف اليوم بمجتمع تكنولوجيا التواصل والإعلام. وبالموازاة مع ذلك أخذت الرقمنة تكتسح جل الصناعات الحديثة، فارضة بذلك على الإنسان طرقا جديدة في التداول والاستهلاك، ولم تكن بطبيعة الحال هذه التحولات نتيجة الصدفة وظروف خارقة، وإنما وليدة مختبرات البحث والإنتاج في كثير من الدول الرائدة، كما أنها تولدت عن اختيارات بيداغوجية وتكوينية ساهمت تكنولوجيا التواصل في بلورتها وإخراجها إلى النور. إذ لا بد من التذكير أنه مع انطلاق الألفية الثالثة أخذت كثير من المؤسسات على عاتقها إدماج برمجيات الكمبيوتر في إعداد منهجيات للتدريس وتوظيف مختلف المنصات التكنولوجية، ما أصبح يوفر للأساتذة أنجع الوسائل لتوطين الدروس واستثمار المعارف ونقل المعلومات. ولقد كان من نتائج هذا العمل أن أصبح المدرس أكثر تمكنا من طرق تبليغ المعرفة وخلق التفاعل المنشود مع التلميذ أو الطالب. وهكذا لم يعد ينظر إلى الأستاذ بمثابة مالك لمعرفة يتحكم فيها لوحده في علاقة سلطوية على المتلقي. أما النتيجة الأخرى المترتبة عن الاستعانة بالمنصات التعليمية تكمن في التحفيز على الارتقاء إلى الابتكار وتجنب اجترار دروس مكررة إلى حد الرتابة والملل. تفقد الدرس التعليمي الرغبة في التفاعل وحب التعلم، وهكذا أخذت المدارس والجامعات اليوم تشتغل بمفهوم ما يسمى لا كلاس انفيرسي، وهو مفهوم يفرض على الأستاذ والطالب معا تحضير نفس الدرس والتفاعل معا من أجل تحقيق استيعاب أنجع لموضوع الدرس. كما أنه من بين ما أتت به آليات تكنولوجيا التدريس إمكانية إحداث باراديغمات نوعية خاصة بالمعارف المراد تلقينها، بالإضافة إلى خزانة للدروس الممكنة والمحتملة حسب مختلف مستويات التدريس. خزانة تتوفر فيها أولاً نماذج الطرق الديداكتيكية المعدة وفق مختلف مشاريع تربوية للطلبة. تحيلنا هذه الطرق على سؤال أساس: كيف ندرس اليوم وفق أي منظور بالنظر إلى أي أهداف واعتمادا على أي نسق. ثانياً مجموع التكوينات التي على أساسها نكون في إطار مشروع الطالب ومشروع المؤسسة ومشروع حاجيات المجتمع. إن هذا النهج هو الكفيل بأن يسمح لنا تفادي إعداد مسالك للتكوين في عجالة وفي غياب أي منظورية حول خلق العلاقة المترابطة بين الجامعة والمحيط السوسيو-اقتصادي. لقد أبانت التجربة اليوم بأن هناك هدر كبير على أكثر من مستوى دون أن نتوفق في تحقيق هذا الترابط وخلق نخب جديدة يكون باستطاعتها الدفع بعجلة النمو إلى رهانات التنمية. وحتى نرفع أي لبس والتباس، إن ذلك ليس سببه قلة الإمكانات أو تقاعس المؤسسات على القيام بمهامها
على الوجه الأحسن. إن اكتشافنا لدور التكنولوجيا في عملية التدريس ونقل المعرفة يعود فقط إلى عهد قريب، بحيث إننا لم نتمكن بعد من تعميم تطبيقاتها في كل مستويات التعلم ببلادنا، بينما قد حان الوقت للقيام بذلك، خاصة وأن جائحة كوفيد-19 قد عرت على كثير من الهشاشات التي تعاني منها منظومة التربية ببلادنا. لقد دفعتنا هذه الجائحة إلى الانتقال إلى التدريس عن بعد، الشيء الذي لم نكن نفكر فيه سابقا، إذ كان انتقال فجائيا. وهنا أستحضر يوم 16 مارس، وأنا أذكر السيد العميد السيد محمد بوزلافة في اجتماع تنسيقي، وتم الاتفاق على أن نعتبر 16 مارس 2020 كتاريخ لانطلاق التعليم عن بعد. حقيقة يقولون إن الحاجة أم الاختراع، وفي سياق جائحة الكوفيد أخذت هذه المقولة أبعادها الحقيقية، حيث اضطررنا بسبب هذه الجائحة إلى اعتماد مختلف الحلول لتلبية الحاجة إلى التعلم ومزاولة البحث. وفي نوع من التفاعل يمكن القول إننا استطعنا من رفع التحديات وركاب الصعاب، لكن ينبغي أن نظل واقعيين، إذ أن النتائج لم تكن تامة بنسبة عالية في كل مستويات التعلم داخل المدينة والعالم القروي. فكيف يمكن لنا اليوم أن نسد هذه الفجوة؟ وكيف لنا أن نحقق لبلدنا موقع قدم ثابت داخل ما يسمى بمجتمع المعلوميات واقتصاد المعرفة؟ إن الإشكال جد صعب، لكن أبانت التجربة الحديثة في تدبيرها لكوفيد-19 في مجال التدريس أن المؤسسات التربوية ببلادنا تتوفر على كفاءات هامة بإمكانها أن تساهم في الارتقاء إلى الهدف المنشود، خاصة إن نحن اعتمدنا رؤية استراتيجية تستلزم منا الاستناد إلى مرجعيات مشروع قانون الإطار رقم 1751 والذي يتعلق بمنظومة التربية والتكوين البحث العلمي، والتي أصبحت في صدارة الأولويات الوطنية، وحيث أن جوهر هذا القانون الإطار يكمن في إرساء مدرسة جديدة مفتوحة على الأمام الجميع، تتوخى تأهيل الرأسمال البشري مستندة إلى ركيزتي المساواة وتكافؤ الفرص من جهة، والجودة للجميع من جهة أخرى، بغية تحقيق الهدف الأسمى المتمثل في الارتقاء بالفرد وتقدم المجتمع. وقد حددت المادة الثالثة من هذا المشروع الأهداف الأساسية الكبرى التي تتماهى مع ما يلي: أولاً، الاستثمار في بناء المرتكزات اللوجستية للتدريس بواسطة المناهج الرقمية. ثانياً، الاستثمار في تكوين العنصر البشري على أكبر نطاق داخل المؤسسات التربوية، يهم الأطر التربوية والإدارية والتقنية. ثالثاً، الاستثمار في بناء قدرات المتمدرس فيما يخص تعامله مع آليات الكمبيوتر ومنصات البحث. رابعاً، الاستثمار في تكوين متخصصين أكفاء من جهة في مجال تطوير البرمجيات المعلومات، ومن جهة أخرى في مجال إعداد منهجيات التدريس وديداكتيك التخصصات. وخلاصة القول إن هذه المقترحات نعتبرها شروط أصبح اليوم من الضروري الاستثمار فيها من غير حساب ولا تردد. وما يدعمنا في هذا الطرح نموذج التجارب الرائدة التي تبنتها بعض دول جنوب شرق آسيا مثل اليابان وسنغافورة والصين، وكذلك بعض دول أوروبا الشمالية مثل فنلندا والدنمارك والنرويج، وذلك حتى نضمن لبلدنا فرص الالتحاق بهذه الدول وتحقيق شروط تطوير منظومتنا التربوية، وفي ذات الوقت تطوير مجتمعنا. تمنياتي لهذا المؤتمر مزيدا من التألق والنجاح والتميز والابتكار، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى
وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا دكتور سمير بوزويتة، عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية بجامعة التابعة لجامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس المغرب على هذه المداخلة والكلمة الطيبة في هذه الجلسة الافتتاحية للمؤتمر. والآن سيداتي سادتي ننتقل إلى كلمة رئيس الاتحاد العالمي للمثقفين العرب الدكتور محمد الدباسي. مرحبا بك دكتور، معنا الكلمة لكم دكتور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم جميعا. في البداية أنا لست بدكتور وإن كنت أتشرف بذلك. السادة والسيدات، رئاسة المؤتمر الدولي الأول في التكنولوجيا، القانون والتعليم بين الواقع والمستقبل. السادة والسيدات، ضيوف المؤتمر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية أتقدم بالشكر للأستاذة الدكتورة بشرى النية، مديرة مكتب الاتحاد العالمي للمثقفين العرب في المملكة المغربية، وللزملاء أعضاء المكتب ولبقية الجهات الراعية والجهات المعنية في المملكة المغربية على الجهود المبذولة لإنجاح فعاليات المؤتمر. كما توجه بالشكر كذلك إلى الدكتور نبيل. تمر ثقافتنا العربية بالكثير من التحديات التي حالت دون تقديمها بشكل مميز للعالم، رغم ما تمتلكه من تراث ضخم لا يستهان به من قيم وعادات عتيقة، ورغم مساهمتها قبل قرون مضت في صناعة حضارة عالمية نعيشها إلى الآن. ولذلك كان الاتحاد العالمي للمثقفين العرب وهو منظمة ثقافية عالمية لخدمة الثقافة العربية بكافة أعراقها وخدمة المثقفين بمختلف الأعراق في العالم العربي وجميع دول العالم التي تضم جاليات عربية، ومقره مملكة السويد ومسجل في الجهات الرسمية هنالك. ليكون هنا اليوم ليقدم للعالم هذه الثقافة وهذه القيم وهذا التراث العتيق، وليساهم مع غيره من كيانات قائمة في تقديم كل ذلك إلى العالم. وإن الاتحاد العالمي للمثقفين العرب لن يسعى لنقل ثقافتنا العربية إلى العالم فقط، بل كذلك لخدمة المثقف العربي والارتقاء به بما يستطيع. فالمثقف هو السفير الأول لثقافته، وبالإنسان تقوم الحضارات. إن من يعاني فلن يصل برسالته، ولن يعرف بتراثه، ولن يستطيع صناعة الحضارة. ولذلك لم يعرف عالمنا المعاصر عن ثقافتنا الكثير، وبما أننا في عصر التكنولوجيا كان لابد من استغلالها لإيصال رسالتنا إلى العالم، والذي أضحى قرية صغيرة بفضل تلك التكنولوجيا، والتي لن نستطيع أن نواكبها ما لم نرتكن على قانون ينظم لنا كل ذلك لنستفيد منها بصورة سليمة. فالتكنولوجيا لن تقوم دون قانون، ولن تتطور دون تعليم حقيقي وليس كغثاء السيل. وإن دعوتكم الكريمة لانعقاد هذا المؤتمر الخاص بالتكنولوجيا تحت هذا العنوان، القانون والتعليم بين الواقع والمستقبل، لهو دليل على إيمانكم العميق واستشعاركم بأهمية القانون والتعليم للتكنولوجيا في صناعة المستقبل. إننا نعدكم أن نعمل معكم سوية لخدمة برامج هذا المؤتمر لتكون واقعا نستفيد منه جميعا نخدم به أمتنا. كل التحية لكم أحبتي، وشكر الله جهودكم. شكرا لكم. سأقول دكتور الدباسي على هذه الكلمة الطيبة ومشاركتكم اليوم معنا في هذه الجلسة الافتتاحية. شكرا لكم مرة أخرى سيد محمد. إذا الآن ننتقل إلى آخر مداخلة مع رئيسة الاتحاد العالمي للمثقفين العرب مكتب المغرب ومنسقة العامة للمؤتمر الدولي الأول عن بعد في التكنولوجيا، القانون والتعليم بين الواقع والمستقبل، الدكتورة بشرى النية، وأشكرها مرة أخرى على كل ما قامت به من مجهودات
في إنجاح هذا المؤتمر الطيب. ولا نخفي عنكم كواليس هذا المؤتمر، ليالي بيضاء كما يقال، من أجل التحضير لهذا المؤتمر. ونتمنى إن شاء الله الاستفادة والإفادة من كل المداخلات التي أعتقد أنها ستكون إن شاء الله غنية وبلغات متعددة: العربية والفرنسية والإنجليزية والإسبانية. مرحبا بك دكتورة، الكلمة لكم. شكرا لك السيد الرئيس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدكتور حسن سهبي رئيس جامعة المولى إسماعيل بمكناس، الدكتور طلال أبو غزالة المؤسس والرئيس لمجموعة طلال أبو غزالة الدولية بالأردن، الدكتور رشيد اليزمي العالم والمهندس والمخترع مفخرة بلادنا، الدكتور محمد الدباسي رئيس الاتحاد العالمي للمثقفين العرب، السادة العمداء ومدير المدارس العليا الدكتور سمير بوزويتا والدكتور محمد الأمين والدكتور محمد لاروس في جامعة المولى إسماعيل، كل باسمه وصفته والاحترام الواجب لشخصه، السيد عميد كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية بجامعة سيدي محمد بن عبد الله الدكتور محمد بوسلافة، الدكتورة روسيدان رئيسة قسم التصنيف واللغات بجامعة كييف بروسيا. يسرني أن أتواجد بينكم، وأتوجه أيضا بالتحية إلى السادة والسيدات المشاركون والمشاركات في المؤتمر الدولي، وأيضا من يتابعوننا الآن وطنيا ودوليا عبر عدة صفحات لهذه الجلسة الافتتاحية للمؤتمر الدولي الذي سينعقد ولمرات قادمة عدة إن شاء الله. تحية طيبة أنقلها لكم مني ومن كل أعضاء مكتب المغرب. وبعد، يسعدني كرئيسة للاتحاد العالمي للمثقفين العرب مكتب المغرب وكمنسقة عامة للمؤتمر أن أتواجد في هذا الصرح العالمي الرقمي إلى جانب قامات علمية وطنية ودولية فذة. شرفونا بافتتاح فعاليات هذا المؤتمر ذو الأهمية البالغة في الفترة الراهنة التي يعرفها العالم في ظل جائحة كوفيد التي أرخت لحقبة جديدة في حياة البشرية. ولعل أهم ما طبعها التحول المتسارع للرقمنة في عدة مجالات، فالتكنولوجيا تساهم بشكل كبير في الوصول إلى المعلومات والحصول عليها وفي تحقيق التنمية. المعلومات غدت رافدا أساسيا من روافد البناء الحضاري في مختلف مناحي الحياة، وموردا استراتيجيا لا غنى عنه في الحياة اليومية للإنسان. موضوع المؤتمر الدولي الأول للتكنولوجيا، القانون والتعليم بين الواقع والمستقبل اخترناه ليكون بداية إشعاع علمي وأكاديمي للاتحاد العالمي للمثقفين العرب مكتب المغرب، وانطلاقته الرسمية من خلال هذا المؤتمر وهذا اليوم لدواعي آنية، وهي تطورات التكنولوجيا المتلاحقة التي أصبحت تفرض على الدول إرساء استراتيجية رصينة للانفتاح على مجتمع الرقمنة والحوسبة السحابية والذكاء الاصطناعي من جهة، ومن جهة ثانية شهدنا مؤخرا الانطلاق الرسمي لموروكو تيتش، وهي رؤية خاصة للرقمنة في بلادنا من حيث الاحتفاء بالخبرات المغربية في المجال الرقمي وتشجيع الاستثمار في البنية التحتية الرقمية والتحفيز على الابتكار ببرمجيات ذكية. من جهة ثانية يأتي هذا المؤتمر احتفالا بالتعليم الذي سنحتفل غدا 24 من يناير بيومه العالمي، وقد اعتمدته الجمعية العامة للأمم المتحدة بقرار في 3 من ديسمبر 2018 احتفاء بالدور الذي يطلع به التعليم في تحقيق السلام والتنمية والقضاء على الفقر، وينمي المعارف والمهارات والقيم والاتجاهات لتنفيذ التنمية المستدامة وإيجاد حلول مبتكرة للمجتمعات عبر مختلف ربوع العالم. هذه السنة سنحتفل به للمرة الرابعة، وشعار احتفال هذا العام تغيير المسار، إحداث تحول في التعليم. إن التكنولوجيا
تساهم بشكل كبير في الوصول إلى المعلومات والحصول عليها، وبالتالي في التنمية المجتمعية. ويساعد التطوير الرقمي الشركات على زيادة الكفاءات والمرونة وإمكانية الاتصال والتواصل بسرعة مع المستهلك، إذ تستخدم هذه التكنولوجيا لتحويل عمليات الأعمال لديها إلى شيء أسهل وأسرع وأكثر أمانة وأمنا ومرونة وربحا. تعد تكنولوجيا الحوسبة السحابية والذكاء الاصطناعي حجر الأساس في التطوير الرقمي كما تفضل السادة الأفاضل قبل قليل. ويعد التعلم والتعليم الإلكتروني أحد أهم مساهمات التكنولوجيا في التدريس رقميا أو بطرق إلكترونية، مما يقتضي استثمارات استراتيجية خاصة بتوفير معدات خاصة بالعلوم والتكنولوجيا والهندسة والرياضيات، وهو ما يمكن تطبيقه في المدارس وفي المعاهد العليا والجامعات، وهو ما يطلق عليه ب STEAM Science, Technology, Engineering et Mathématiques. هي وسيلة من شأنها زيادة الاهتمام بتزويد التلاميذ والطلبة بمهارات جديدة متعلقة بالمعرفة الرقمية مثل الترميز والتفكير الحاسوبي وغيرها. ولعله آن الأوان أن تقوم الشركات والمقاولات العاملة في قطاع التكنولوجيا والرقمنة في بلادنا وفي كل الدول العربية باستثمارات خاصة في التعليم الرقمي من أجل إيجاد برمجيات وطرق تدريس إلكترونية خاصة تتماشى والبنية التحتية الإلكترونية، وأيضا والعادات والتقاليد للمجتمعات العربية والإسلامية لدعم استمرارية التعلم والبحث العلمي أيضا. ويمكننا استلهام تجارب بعض الدول، وستجدون من خلال مداخلات المؤتمرين سواء في شق التكنولوجيا والتعليم أو التكنولوجيا والقانون عدة تجارب لمجموعة من الدول الرائدة في مجال التعليم الرقمي، كمثلا التجربة البريطانية لشركة Firefly Learning التي توفر برمجيات خاصة للمدارس لدعم استمرارية التعلم خاصة في ظل جائحة كوفيد-19. إن هذه الجائحة بمثابة محفز للتغيير في عدة مجالات كالعمل عن بعد وانتشار المعاملات الإلكترونية والأداء بالنقود الإلكترونية وتحول الأجراء الإدارية الورقية إلى إدارة إلكترونية من خلال إنجاز البوابات والمنصات الرقمية الوطنية للمصادر والإجراءات الإدارية التي تعتبر من المشاريع المحدثة للطفرة النوعية في العلاقة بين الإدارة والمرتفق من جهة، وتسهيل المصادر والمعاملات الإدارية على المستثمرين والمستهلكين على السواء باعتماد تكنولوجيا الذكاء الاصطناعي والتكنولوجيات الحديثة لتبادل الوثائق والمعلومات المتوفرة لدى الإدارات العمومية. لعل الجائحة دفعت عدة إدارات إلى ابتكار برمجيات المجيب الآلي والحصول الرقمي على المعطيات والمعلومات وتقديم الوثائق أو سحبها إلكترونيا أو تقديم الشكايات إلكترونيا أو رفع الدعاوى إلكترونيا، بل وحتى المحاكمات والجلسات عرفت طفرة نوعية، مما من شأنه أن يسهم في تيسير وتقريب وتجويد الخدمات العمومية المقدمة للمرتفقين وضمان شفافيتها، إضافة إلى تحسين الأداء الإداري وتيسير تبادل المعطيات والتنسيق فيما بينها، مما يقتضي وكما تفضل الدكتور السيد العميد محمد بوزلفة إيجاد التشريعات الكفيلة بتحقيق الأمن السيبراني وتحفيز الاستثمار في الذكاء الاصطناعي والأتمتة والحوسبة السحابية لتلبية الطلب المجتمعي المتزايد. إن هذه الإشكاليات وغيرها من مواضيع آنية تشكل محاور مداخلات المشاركين في هذا المؤتمر المتنوع والمتعدد المحاور، سواء في تحديات التكنولوجيا للتعليم أو تحدياتها للمجال القانوني والقضائي والإداري. وأكيد أننا سنستفيد من تجارب الدول ومن مقترحات التوصيات التي سنعرضها في التقرير الختامي لهذا المؤتمر الدولي الأول.
في الأخير متمنياتي بالتوفيق للأساتذة الكرام رؤساء جلسات المؤتمر في محوري التعليم والتكنولوجيا، وللمشاركين في هذا المحفل العلمي الدولي المتميز متابعة شيقة لكل ما سيتم تقديمه، أيضا لمتابعينا في مختلف بقاع العالم مشاهدة ومتابعة شيقة لمختلف أيام المؤتمر التي هي افتراضية وعلى مدى 4 أيام. أشكر أيضا السيد عضو مجلس سفراء الاتحاد العالمي وعضو فريق مكتب المغرب ورئيس المؤتمر الدكتور نبيل بالمكي على هذه المجهودات المبذولة من أجل إنجاح فعاليات المؤتمر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا جزيلا دكتورة بشرى النية، المنسقة العامة للمؤتمر ورئيسة الاتحاد العالمي للمثقفين العرب بمكتب المغرب، على هذه الكلمة الطيبة في هذه الجلسة الافتتاحية. إذن سيداتي سادتي ضيوفنا الكرام، وصلنا الجلسة الافتتاحية للمؤتمر الدولي الأول عن بعد في مجال التكنولوجيا، القانون والتعليم بين الواقع والمستقبل. ختاما لهذه الجلسة نجدد الشكر لكم في قبول الدعوة، وأخصص بالذكر رئيس جامعة مولاي إسماعيل بمكناس، وكذلك الضيوف الكرام البروفيسور رشيد اليزمي، وكذلك البروفيسور طلال أبو غزالة، والحضور من الأساتذة ومديريات تابعة لجامعات المغرب وجامعات أجنبية بأوكرانيا وكذلك بالإكوادور. شكرا جزيلا لكم على تخصيص وقت ثمين من وقتكم هذا، خصوصا وأنه في وقت عطلة يوم الأحد. كما أشكر المذيعين على حضوره الكبير، نستفيد جميعا من مداخلات السادة ضيوفنا الكرام. وإلى ذلكم الحين أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكم جزيلا إن شاء الله ابتداء مزيدا من تألق سي نبيل. إن الله من مرحبا. الكلمة لكم أساتذة، كلمة ختامية، ثم أبدأ برئيس مولاي إسماعيل بمكناس. مرحبا. شكرا سي نبيل، شكرا على كل الباحثين الكبار الذين قدموا كلمة افتتاحية، من عمداء من سي طلال أبو غزالة، كل الذين سي رشيد يزمي، كل الذين ساهموا في هذه الجلسة الأولى، والتي أعتبرها إطارا مرجعيا للتعليم بصفة عامة واستعمال التكنولوجيا داخل هذه المنظومة. وما أحوجنا كما قال أشار إلى ذلك طلال أبو غزالة، فنحن لسنا نريد تطوير التعليم بل نريد تغييره. نريد كذلك أن نعمل على طريقة ليس الامتحان ولكن الابتكار. ربما هذه الكلمة فرحت صدر الأستاذ رشيد اليزمي، لأن اليوم كل ما نطلبه، كذلك الأخت من أوكرانيا قدمت عرضا حول استعمال عدة كفاءات أو كفايات ذاتية. فنريد من طلبتنا من متعلمين، نريد أن يكون لهم اليد في تعلمهم، فلا نريد التعليم بل نريد التعلم، لأن اليوم المعلومة هي موجودة، وما نطلبه وما نرجوه من كل طلبتنا هو الاستعمال جيد لهذه المعلومة التي توجد وبغزارة في جميع المواقع الإلكترونية. وكذلك التعلم، حين نتكلم عن التعلم فهنا نتكلم عن التعلم الذاتي،
ولا يمكن أن يكون هناك تعلم ذاتي بدون تعلم التكنولوجيا واللغات الأجنبية الأكثر تداولا في العالم. فبهذه الأدوات المهمة والهامة والأساسية يمكن للجميع أن يتمكن. وهنا أفتح قوسين لأقول أن الجيل الحالي من الطلبة لهم كفاءات عالية ربما لا يستوطنونها في ما هو مهم بالأكثر بالنسبة للنسب. ويعني لو استعملوا تلك الذكاء الذي لديهم في التعلم، ما كل ما نتعلمه هو أساسي سنستعمله يوما ما. فلا كان لنا طلبة في المستوى العالي، والحمد لله رغم الإقبال الكبير على الجامعات المغربية من حيث الطلبة. فمثلا جامعة مولاي إسماعيل لها اليوم ما يفوق 80,000 طالب وطالبة. من هذه النسبة لنا أو هذا العدد لنا نسبة تفوق 89% هم طلبة يلجون المؤسسات ذات الولوج المفتوح، فيكون لهم مجال مفتوح ولا يعرفون كيف يستعملونه في ما يخص تعلماتهم الفكرية والعلمية وكذلك الذاتية أو الكفاءات الذاتية. فما نتمناه من أجيالنا القادمة هو التعلم على الابتكار، الأخذ بيدهم التعلم، يعني اللوتو فورماسيون. فالأستاذ كيفما كان الحال هو يواكب ويعطي في تخصصاته الشيء الكثير، ولكن يجب على طلبتنا أن ينخرطوا في التعلم الذاتي، لأن اليوم لسنا في مجال التعليم ولكن نحن في مجال التعلم. ومن مزايا هذه الجائحة، جائحة كوفيد-19، هو دفعتنا وبسرعة فائقة إلى استعمال التكنولوجيا في ميدان التعلم. وكنت دائما أقول وأعيد أننا في مجال الاستمرارية البيداغوجية عن بعد وليس التعلم عن البعد، لأن اليوم القوانين المنظمة لذلك لم تنزل بعد. لأن حين نتكلم عن التعلم عن بعد يجب أن يكون هناك تقييم عن بعد كذلك، ليست لنا الإمكانيات للتقييم عن بعد. ولكن ولله الحمد الكل المغاربة الذين ينخرطون في منظومة التعليم والتعليم العالي والبحث العلمي والابتكار هم الآن يستعملون كل وسائل المتاحة لهم، كل الوسائل التي هي بين أيديهم. وجامعة مولاي إسماعيل كغرار كباقي الجامعات المغربية انخرطت بسرعة في استعمال هذه التكنولوجيا لفائدة تعلم طلبتها وكل مكوناتها. لا يسعني في الأخير إلا أن نتقدم بشكر الخالص لسنابيل بالمكي. فنبيل بالمكي عرفته حين كنت عميدا لكلية العلوم، وكنا آنذاك أنشأنا نادي لتعلم اللغة الإنجليزية داخل الكلية، وعرف ذلك النادي إقبالا كبيرا جدا، والكثير تعلم على يد سنابيل من المكي الذي هو كذلك تلميذ لسي محمد لاروز. هناك ترانسميسيون للتعلم بين الأجيال. فاليوم نحن جد فخورين بأن يكون السنابيل الدكتور نبيل أستاذا باحثا ومتميزا، وأنا فخور به في كل ما يقوم به وأتتبعه، وذلك يعرف ذلك لأنني كلما كانت لنا كفاءة داخل الجامعة وإلا وقمنا بتشجيعها وبمساندتها وبالتواجد معها في جميع المحطات. واليوم هذه المحطة أعتبرها محطة جد هامة للجامعة المغربية، للمنظومة للتربية ولاستعمال التكنولوجيا في التعليم والقانون. شكرا لكم، شكرا لكل من لبى الدعوة، وأشكر كذلك المتتبعين
عبر صفحة الفيسبوك مباشرة. العدد جد كبير ولله الحمد. هذا يبرهن على أن قضية التعليم واستعمال التكنولوجيا في التعليم هي قضية وطنية، قضية اليوم راهنية، قضية يعني الكل يتابعها ويتمنى أن يكون واحد من مستعمليها. فشكرا لكم جميعا. شكرا لكم سيدي رئيس جامعة مولاي إسماعيل بالمكناس، وهذا شرف وفخر كبير لنا أن تكون معنا في هذا اللقاء وفي هذه الجلسة الافتتاحية للمؤتمر الدولي الأول عن بعد. ونتمنى أن نكون عند حسن الظن، وأنا جد سعيد أن أكون يعني بين أساتذتي ودكاترة. أنا يعني أنتمي إلى الجيل الجديد وهذا شرف لي أن تكون كلمة في حقي، وأنا فخور أنني عند حسن ظنكم إن شاء الله. وأنا أعلم جيدا يعني سيد رئيس جامعة مولاي إسماعيل يعني منذ كما قال كان عميدا بكلية العلوم بمكناس، وأعلم جيدا مدى حبه للطلبة والشباب ويعني دفعهم ومساعدتهم بالكثير وبالقليل من أجل إبراز خبراتهم وفي جميع المجالات. وهذا خير دليل وهو معنا في هذا اللقاء الذي شرفنا به اليوم. شكرا لكم سيدي الرئيس مرة أخرى على قبول الدعوة وعلى هذا الشرف الكبير أن تكون معنا اليوم. سي نبيل، هناك كلمة مقتضبة. حقيقة لا بد من تهنئة السيد رئيس جامعة مولاي إسماعيل الدكتور حسن السهبي، لأن حقيقة أننا كنا في رحاب جامعة ورئاسة جامعة المولى إسماعيل، وهي الجامعة الرائدة على كل المستويات، وهذا يعود بدون مجاملة يعود إلى القيادة الحكيمة leadership للسيد الرئيس حسن السهبي الذي عودنا على الابتكار والتميز وجعل كل المؤسسات التابعة للجامعة يعني منارة للابتكار والتميز والتجديد، إن على مستوى التأطير البيداغوجي أو مستوى التأطير الإداري. وهي فرصة لتهنئة السي نبيل كما قال السيد الرئيس أنه نحن نشترك في هذا الإنتاج وهذا المنتوج، فهو كذلك يعني هو نتاج لتأطير من كلية الآداب والعلوم الإنسانية سيسفاس. فهنيئا للسي الدكتور نبيل بالمكي الذي قلت في حقه أنه نبيل في مظهره، أنيق في فكره، وستكون له الكلمة في المستقبل إن شاء الله. وهي فرصة لأهنئ الدكتور سيد العميد سي لاروز على هذا على هذا الإنتاج وهذا المنتوج، وكذلك السيد الرئيس. وشكرا جزيلا وأتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا سي سمير. شكرا. It has been a great pleasure. Thank you. شكرا لكم جميعا، بارك الله فيكم. تحياتي. دعوتنا سنبيل. مرحبا. Feedback is coming from all over the world. I get it in mentions, so everyone is very excited about. غادي نزيد السيد العميد السي بوزلافة، بغيت نزيد غير واحد النقطة أخرى، وهو أنه السي نبيل رغم الظروف الصعبة والصحية ديال الأب ديالو اللي هو نازل في المستشفى حاليا، فهو ارتأى أنه تكون هذه المناظرة وهذا المؤتمر خصو يدوز باش ما كان، ورغم أن الوالد ديالو راه على فراش سرير الفراش في مدينة فاس، وتنحييه هذه تتسمى تضحية، وراه معروف كما قلتي بالاخلاص ديالو، وراه كان انا تنعرفو مزيان طالب متميز وطالب جدي، وهذا هو الانتاج لا برودكسيون هي باش جا تاكل. هذا هو السيد
باه في الفراش، ورغم ذلك فهو حاضر معنا بقوه ان شاء الله، ونتمنى له الشفاء العاجل ان شاء الله. وشكرا للجميع. شكرا لكم الأساتذة الأجلة، بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. شكرا لكم جميعا. بارك الله فيكم. شكرا لكم جميعا. عندي مشكل بسيط في التكنولوجيا، لذلك إذا أقوم شكرا لكم جميعا على قبول الدعوة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام، وشكرا لكل المتابعين لنا في انتظار الجلسة الأولى التي ستبدأ بعد الظهر. شكرا لكم.